بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. دي المحاضرة بتاعت النهاردة Intralesional Therapy. My promise is yours, your weapon will win. بحب أنا الأسماء الرنانة شوية لأن دايما بتدينا أمل إن إحنا نقدر نعالج. تخصصنا بقينا بنعالج يا جماعة. النظرة العامة عن تخصص الجلدية إن إحنا ما بنعرفش نعالج، والمقولات القديمة اللي لسه للأسف محفورة في أذهان بعض الأطباء من زمايلنا في التخصصات التانية، لازم نمسح الكلام ده بأستيكة. طيب إحنا فكرة الحقن الموضعي بشكل عام، فلسفة الحقن الموضعي، أنت بتحقن مادة بتركيز عالي مباشرة في النسيج اللي عايز تتعامل معه أو تعالجه بدون ما تعدي على السيستميك سيركيوليشن أو السيستميك ميتابوليزم. فبالتالي الافيكاسي بتاع الدواء بتاعك هيبقى كويس جدا لأنه دايركت، ما عداش على ميتابوليزم، ما عداش على فيرست باس ميتابوليزم أو ليفر أو حاجة زي كده تكسر في تركيزاته، وفي نفس الوقت ما عداش على الأنسجة الأخرى ينتشر فيها فيسبب لك unwanted side effect. فدي الفكرة العامة من الانتراليجينال ثيرابي، مظبوط كده؟ تمام. طيب، وبناء عليه أكيد أنا هحصل على نتيجة سريعة، يبقى فاستر أكشن. مش بس كده، ده في prolonged duration وهشرحها لكم النهارده، وازاي يجتمع النقيضين، ازاي يجتمع الحقن السريع والأداء السريع وفي نفس الوقت الأداء اللي هو السستيند ريليز مثلا، أو إن هو يدانه شغال على فترات طويلة. ازاي نجمع بين الحاجتين هنشرح فيها دلوقتي. البيشنت كومبلاينس، لك ان تتصور ان مريض ثعلبه هقول له يا جميل احنا هنحقنك مره كل شهر احسن ما يقعد يحط في التوبيكال ميديكيشنز يوميا لمده شهر. فاكيد البيشنت كومبلاينس دي حاجه افضل كتير لما تستخدم الحقن الموضعي. طب مش بس كده، لو انا عايز اعالج حاجه عميقه شويه لو عايز اوصل لسبكيوتينس نوديول، فهل التوبيكال كريم او اوينتمنت فورمولا هتوصلني ديب للسبكيوتينس نوديول دي ولا لا؟ اكيد لا، واكيد الحقن هيوصلني لده. يبقى دي الادفانتجز بتاعه الانتراليجينال ثيرابي. طيب نبتدي بقى في الكلام الجد شويه. كل دي مقدمه يعني. الانتراليجينال ثيرابي يا اما يكون دراج، يا اما يكون فاكسين، يا اما يكون كوزموتيك ايد. شغلك بالإبرة وبالسرنجة في العيادة بيكون حاجة من الثلاثة دول، يا إما هتحقن دواء، يا إما هتحقن فاكسين اللي هو الإميونوثيرابي، يا إما هتحقن كوزموتيك إيد زي الدكتور علي ما بيقول لك البي ار بي يا بي. طيب الدراج، الكورتيكوستيرويدز أو الاستيرويد، ده أكتر حاجة بنحقنها وأكتر حاجة بنستخدمها، بس مش لوحدها، ده في أدوية تانية كتير ممكن نحقنها انتراليجينال، زي ما أنا لسه قايل لحضراتكم دلوقتي الفايف فلوريوراسيل، اللي هو البليومايسين، الميزوتريكسيت، كل دي حاجات ممكن نستخدمها انترا ليجينال. مش بس كده، ده الميزو ثيرابي كفكرة هي قائمة على حقن دراجز. الحاجات اللي بتتحقن في الميزو ثيرابي دي ما هي دراجز، ومن ضمنها حاجات فارماكو ثيرابيوتكس، ومن ضمنها حاجات بوتانيكالز، بس هي تبقى كاتيجورايزد اندر دراجز. بس الدراجز ده له خصائص معينه في الميزوثيرابي هنتطرق ليها لما نشرح الميزوثيرابي ان شاء الله الويبينار اللي جاي، اللي هو ايه؟ ان الدراجز دي تبقى لايت ان كونسنتريشن، يعني تركيزاتها خفيفه مش تقيله. يعني لما بحقن فيتامين سي مش بحقن 1 جرام فيتامين سي في فيال، انت هتحقن فيتامين سي بتركيزات بسيطه زي 5%. فبيبقى ميزه الميزوثيرابي ان الدراجز بيبقى لايت ان كونسنتريشن. كمان فكرته ان هو يبقى بولي فالنت، يعني عديد الاستخدامات. انت هو في ميزوثيرابي فيتامين سي بس عاده بيكون
في تجميع من فيتامين سي وهيالورونيك اسيد وحاجات مع بعض علشان تعالج اكتر من سبيكترم. كمان لازم يبقى حاجة معترف بيها في الفارماكوكوبيا، وحاجات تانية كتير هنتكلم عليها لما نوصل لشابتر الميزوثيرابي، او ان شاء الله ممكن الميتنج الجاي نشرح الميزوثيرابي بكثافة يعني. لان في ناس كتير ما بتبقاش فاهمة ميزوثيرابي لانه لا يدرس في مناهج الجامعات حتى الان، والناس كتير مش فاهمينه، واحنا برضو هنحاول نشرحه in academic form. الفاكسين احنا بنحقن بي سي جي، بنحقن ام ام ار، بنحقن البي بي دي على اعتبار انه اميونو رياكتنت مش فاكسين يعني. بنحقن الانتي كانديدا انتيجين على اعتبار برضه انه اميونو رياكتنت مش فاكسين. وبنحقن في العياده كمان ايه؟ البوتوكس والفيلرز والبي ار بي. يمكن السبيكترم بتاعي النهارده هيتعلق بحقن الجاجز اكتر، والاميونوثيرابي هنأجلها لاحقا، الميزوثيرابي لاحقا، بوتوكس وفيلرز وبي ار بي لاحقا برضه. انترا ليجينال كورتيكوستيرويد ثيرابي تقف له يعني تعظيما. مفيش دكتور جلدية لازم يكون مدرب على حقن الانترا ليجينال ستيرويدز، ولازم يبقى عارف امتى احقن وامتى ما احقنش، واحقن ايه، واحقن تركيز ايه، وكل ده في غاية الأهمية. يعني انا لو في ايدي امتحن في الماستر هجيب سرنجة وكينا كورت واقول للكانديديت قدامي قوم حضرتك احقن مريض الالوبيشيا ارياتا ده، وريني هتحقنه ازاي. من اول ما تمسك السرنج وتحطها في الكينا كورت وتسحب قد ايه وتسحب عليها قد ايه سلاين، كل ده مهم. طيب اشمعنى الكينا كورت؟ وده سؤال وجودي ده لازم تسأله لنفسك. لما بنيجي احنا بالليل زي دلوقتي بتكثر الأسئلة، أو بتكثر عشان نبقى لغة فصيحة، الأسئلة الوجودية. أنت ليه اسمك أحمد؟ أنت ليه كنت ذكر مش أنثى؟ أنت ليه؟ الأسئلة الوجودية دي بتسألها نفسك بالليل. فهو اشمعنى الكيناكورت ده سؤال وجودي برضو كده. أنت ليه بنحقن كيناكورت؟ ليه مش بنحقن ديبروفوس؟ ليه مش بنحقن ديكساميثازون؟ ما هو كورتيزون والله. الفورتاكورتين احنا ليه مش بنحقنه؟ اشمعنى ده؟ الدكتور صالح بيقول لي علشان هو بوتنت اند لونج ديوريشن. لا، مش عشان كده، في حاجات اقوى منه. اشمعنى ما بنحقنهاش؟ بص بقى، الكينا كورت ده اختراع، واختراع اللي صنعه نقول له شكرا حتى الان. احنا ليه واي كينا كورت؟ اكيد علشان تصنيعه. الكينا كورت هو يعتبر مايكرونايزد سسبنشن، يعني هو حتة الفايل اللي قدام حضرتك دي فيها 1 ملي من السوليوشن. السوليوشن ده عبارة عن مايكرونايزد سسبنشن، وعبارة ان حتة المايكرونايزيشن دي لازم كمان تبقى انت فاهمها. يعني ايه مايكرونايزد سسبنشن؟ يعني معلق. كلمة مايكرونايزد معناها ببساطة تحويل المولكيول الكبير لمولكيول صغير، ودي عملية فيزيائية على فكرة. يعني تحويل الجزيئات الكبيرة لجزيئات صغيرة. الله، انت عايز تقول ان الكينا كورت هي مايكرونايزد سسبنشن من التراي امسينيلون اسيتونايد؟ اي نعم. طب وانا هستفاد ايه لما تبقى هي مايكرونايزد سسبنشن؟ هستفاد حاجتين، والحاجتين هتعمل لي النقيضين اللي احنا قلنا عليهم في البداية. الفاستر اكشن، والديبوت لايك اكشن، او السستيند ريليز لايك اكشن، او اللونج اكشن. طب ازاي النقيضين؟ ما هو لما يبقى مايكرونايزد بارتكلز بيحصل بيتر ديفيوجن into cellular spaces، يعني الموليكيولز دي بتدخل الخلايا بسهولة، فبالتالي هتشتغل بسرعة. تخيل التراي امسينولون هيدخل جوه الخلية بسرعة، هيدخل على الدي ان ايه، يشتغل على طول على الدي ان ايه، ويبدأ يعمل البروسيس بتاعة الاستيرويدز اللي احنا عارفينها، اللايبوكورتين، واللايبوكورتين يقفل البروستاجلاندين والليوكوتراينز والقصة اللي احنا حافظينها ثيوريتيكالي دي. فاذا في بيتر ديفيوجن، ففي فاستر اكشن. مش بس كده، ده كمان بيبدا السمول يونتس دي تو اجريجيت توجذر، تتجمع، تعمل كلامبس انسايد يور تيشوز، وتعمل ديبوت لايك اكشن.
وده اللي بيخلينا كل التكست بوكس ان احنا بنحقن الاستيرويدز مره كل 4 اسابيع، مره كل 6 اسابيع. يعني شغلة حقنة كل اسبوع ده مفيش كده في الطب برضه. الناس اللي بتحقن استيرويدز مره كل اسبوع ما اعرفش جايبين الكلام ده منين، احنا ما عندناش حاجه كده في الطب. او بالعربي انهم يدعون لدين جديد. احنا بنحقن مره كل 4 اسابيع او كل 6 اسابيع، او في بعض الاحيان 6 كده اهي، او في بعض الاحيان كل 3 كده في بعض الامراض هنبقى ندردش فيها. لكن فكره انك تحقن كل اسبوع ده مش قائمه، والا انت بترمي كده زي اللي بيرمي البولينج كده، مش عارف هو بيرمي فين. تمام. لكن انت لو فاهم جلديه هتبقى فاهم حته الفاستر اكشن والديبوت لايك اكشن، اللي هم النقيضين اللي تقدر اللي قدر بالفعل الكيناكورت يمكننا منهم. عشان كده احنا بنحقن كيناكورت، وما بنحقنش حاجه غير الكيناكورت برضه. ده مهم. معايا يا جماعه؟ يا دكتور. خبر سيء، اللابتوب عطل ما اعرفش ليه. في حد بيبص لنا يا جماعه في المحاضرات دي؟ مش عارف ايه بجد. الموبايل اللابتوب وقف عن العمل. فانا هعمل ريبوتنج، خليكم كده، انا هعمل ريبوتنج سريع وان شاء الله احنا مكملين. معايا يا جماعة؟ أنا كده الصوت بدأ يشتغل معايا. عذرا أنا ما أعرفش ليه الكمبيوتر بيعمل. نقفل بس المايك بعد إذن حضراتكم علشان نكمل محاضرتنا على طول. مش عارف كل ما نيجي نشرح محاضرة مهمة يعمل فينا اللابتوب العمايل دي. عجبكم كده يعني؟ بسم الله الرحمن الرحيم. احنا كنا وقفنا، بسم الله، كنا وقفنا على النقطة دي في قلنا انها في غاية الأهمية. بسم الله الرحمن الرحيم. به نستعين. قلنا حتة المايكرونايزيشن وقصة المايكرونايزيشن اللي موجودة في الكيناكورت، وتحويل الجزيئات الكبيرة لجزيئات صغيرة، والجزيئات الصغيرة هتؤدي إلى بيتر ديفيوجن
جوه السيلولر اتموسفير بقى والدي ان ايه وكده، وحته الديبوت او الاجريجيشن اللي بيحصل، وده اللي بيخلينا نحقن مره كل 4 اسابيع او كل 6 اسابيع. طيب انا امتى احقن كينوكورت او ستيرويد؟ انا بقى احب اسمع حضراتكم في حالات ايه؟ امتى؟ الوش ارياتا، الألوبيشيا أرياتا، كيلويدز، الوبيشيا ارياتا، روبيشيا ارياتا، نوديولوسيستيك اكني، سيستيك اكني، ها، اكني كوليداليز ميوكي، الكيلويدز، كيلويدز، بالضبط. اكيداليس، فيتيليجو، فيتيليجو، لا. يا جماعه احنا هنقفل المايكات بعد اذنكم، وهو بس حد واحد يعني اللي يتكلم يفتح، مش كله مع بعض. حد عنده فيتيليجو؟ لا، ما بنحقنش فيتيليجو على فكره يا جماعه، الكلام الجديد ما عندناش. هايبرتروفيك لايكن، ماشي، هايبرتروفيك لايك، ايه كمان؟ بايوديرما جانجرينوزم، ايه؟ جرانيولوما انيولار، ماشي تمام. بايوديرما نوديولار جانجرينوزم، سكيبس، نوديولار سكيبس، نوديولار سكيبز، ياه 100 100 يا دكتوره. طيب بايوديرما جانجرينوزم بعض حالات الهيمانجيوما ساعات، بعض حالات الهيمانجيوما. بايوديرما كانجرينوزم يا دكتور مش هنحقنها، لا، احنا بندي سيستميك تريتمنت على طول. لكن الوبيشيا ارياتا، طب ايه رايكم في الديسكويد اللي ايه؟ ما انا شرحها لكم قبل كده. الديسكويد اللي ايه؟ صح؟ مهم. طيب ايه راي حضراتكم في الكيلويدز؟ انتوا قلتوها. طب الجرانيولوما اونيولار دكتوره حنان قالتها. طب ايه رايكم في بايوزس لايبوديكا؟ بنحقنها. طب ايه رايكم في الساركويدوزس؟ بنحقنه. الجرانيولوما فاشيال، ده الفيرست لاين على فكره. فيرست لاين تريتمنت للجرانيولوما فاشيال هو الانترا ليجينال ستيرويد. هنقفل المايكات يا جماعه. الهايبرتروفيك لايكن، يا جماعه يا جماعه، الهايبرتروفيك لايكن الدكتوره حنان قالت لنا. اللايكن سيمبلكس كرونيكس برضه نفس الموضوع. الاكني سيست، في حد قال السيستيك اكني. السمول انفانتايل هيمانجيوما في حد قال. فكل دي حاجات بتحقن. طيب الدوز نحقن قد ايه؟ برضه دكتور ملكه. معلش ممكن بس نشوف تاني الانديكيشنز كلها بعد اذنك؟ اتفضلي. انديكيشنز ايه؟ شكرا يا دكتور. عفوا. في انديكيشنز يمكن اكتر من كده، بس احنا دايما في الباوربوينت والمحاضرات اللي هي الانتراكتيف دي بنجيب الموست امبورتنت يعني. بس على فكره ساعات بنسال ده ومحدش بيعرف يجمع 2 3 على بعض، بيتوهوا. عارفين زي ايه؟ زي حته احنا بنسال دلوقتي الانديكيشنز اوف توبيكال ستيرويد. هتدي كريم كورتيزون في حالات ايه؟ على فكره ده سؤال، وفي ناس الجلدية كتير كلها تقريبا، معظم الجلدية فيها توبيكال. لا، ما احنا قلنا الفكره بتاعتنا ده ناس ما عندهاش غير توبيكال ستيرويد، ده غلط، الفكره دي مخطوطه. فبقى في انديكيشن للتوبيكال ستيرويد. ازيك الاخبار؟ يا جماعه نقفل المايكات يا جماعه، الفكره دي مخطوطه. عامه علشان نركز، الدوز خلي بالك انت الواحد ملي من الكيناكورت يحتوي على 40 ملي جرام من الماده الفعاله اللي هي تراي امسينيلون اسيتونايد، وبناء عليه التركيز نقدر نقول الستاندرد اللي في معظم الامراض دي هو ال 5 ملي جرام بير ام ال. يعني انا لما باجي احقن الوبيشيا ارياتا بحقنها كده، الماده اللي بحقنها بتبقى 5 ملي جرام بير ام ال. متفقين؟ صحيح في بعض الحالات نحقن اكتر وبعض الحالات نحقن اقل، بس معظم الانديكيشنز الى حد كبير الرقم ده اللي هو ال 5 مللي جرام. فبالتالي هتحقن قد ايه؟ فهنا انت لازم تبقى فاهم اللي هو طرفين في وسطين، ده اللي انا كنت بشرحه يمكن في كذا محاضره قبل كده للناس اللي متابعاني، والناس مش فاهمه انا بقول ايه، واقعد اجيب ورقه وقلم واقعد ارسم. يا اخوانا ببساطه، الملي كينوكورت فيه 40 مللي جرام،
انت عايز كطبيب تستخدم الحقن بتاعك يحتوي على 5 مللي جرام، فبالتالي هتحصل على كام من الملي؟ هتحصل على الرقم ده اللي هو تمن الملي. تمن الملي اللي هو 125 من 1000، ده اللي هو 12 ونص وحدة انسولين على سرنجة الانسولين. يعني انت عايز تقول ايه؟ يعني انا هاخد ال 12 ونص وحدة انسولين على سرنجة الانسولين من الفايل بتاع الايه؟ الكيناكورت، واكمل الباقي سلاين. خلاص لحد الاخر، لحد ال 100 وحدة. بقى ال 100 وحدة دول فيهم تراي امسينولون بتركيز 5 مللي جرام لكل ملي. طيب المثال للتوضيح اكتر، انت عايز توصل للدايليوشن ده اللي هو المايكس يا جماعه، يا جماعه المايكس اللي هو تقريبا شبه الستاندرد. فانت اهو ادي سرنجه الانسولين، حضرتك هتسحب على سرنجه الانسولين 12 ونص يونت وتحط سلاين اب تو 100 يونت. بس خلاص كده انت حصلت على تركيز ال 5 مللي جرام لكل ملي. حلو، وهو ده اللي احنا بنعمله. امال حته 1 ل7 دي جت منين؟ اللي هو الناس مش حافظه غيرها. هي الفكره يقول لك طب خلاص ما احنا ناخد 10 يونت، مش هاخد 12 ونص يونت علشان ما لخبطش نفسي، شرطه كبيره يعني على سرنجه الانسولين. وهامله سلاين لحد كام؟ طرفين في وسطين برضه. هيطلع لك يا سيدي ال 80. يبقى انت بتسحب 10 يونت من الكيناكورت وتحط عليهم 70 يونت سلاين، وصلت لحد 80. هياها زي ما تحقن، زي ما تسحب 12 ونص يونت وتملى لحد 100 مللي. هياها الفكره. انت فاهم رياضيات واحنا ناس دكاتره وجايبين مجاميع عاليه في الثانويه، يعني المفروض انت عايز توصل للتركيز ده اللي هو 5 مللي جرام لكل ملي. سهله لحد كده؟ سهل. طيب طبق بقى على اي تركيز طب تاني انت عايز معلش، تحطه. هو النص ده هنجيبه ازاي بقى على السرنجة؟ معلش. نعم، النص. النص يعني لا، سهله يا دكتوره. وبعدين انت لو الرقم ده جوبر، لو الرقم ده جوبر، اقفلي بس المايك، اقفلي المايك عشان حواليكي غاره كده. لو الرقم ده جوبر وبقى 13 يونت، او جوبر لتحت بقى 12 يونت، فالنت كونسنتريشن مش هيتغير قوي يعني. يعني ال 5 مللي جرام برضه هو وزن نيرلي 5، طلع 4.9، طلع 5.1، مش فارقه كتير معايا. لكن هو ده يعني ثيوريتيكالي وان ابلكيشن قدام حضرتك اهو. لكن ازاي نحصل على النص ده؟ ما بالخلل في النص مش هيعمل الازمه. طيب احنا بنعمل دايليوشن بايه؟ بنعمل دايليوشن بالسلاين. ليه؟ ده بقى برضه مهم. اشمعنى مش ديستلد ووتر؟ خلوا بالكم الحقن الديستلد ووتر يا جماعه ده very painful، very painful. فبالتالي احنا بنحقن بالسلاين. تمام. والسلاين بيحافظ الى حد كبير على الكونسنتريشن الى حد ما، طبعا مع الجود تشيكينج يعني. طيب هل نحقن ديستل عفوا سلاين بس؟ لا، احنا ممكن كمان نحط ليدوكاين بس وزود ابنفرين، علشان الابنفرين بيبقى له خصائص فازو كونستريكتور قويه جدا، وممكن تاثر على انتشار الماتيريال اللي انت بتحقنها. فبالتالي ممكن تحط 1% او 2% ليدوكاين لو العيان هيحس بألم او المنطقه سنسيتيف او العيان البين ثريشولد عنده قليل. طبق ده بقى حضرتك على كل الايه التركيزات اللي انت عايزها. يعني مثال تطبيقي، لو احنا عايزين نحقن 7.5 مللي جرام مش 5 مللي جرام، عايز انا التركيز بتاع 7.5، خلاص هترجع للسلايد دي، انا رجعتها لكم اهي. شيل 5، شيل 5 وحط 10. انا عايز احقن تركيز 10 مللي جرام لكل مللي، واضرب بقى 10 في 1 على 40. يعني هتطلع كام؟ هيطلع هنا بدل ما هو 0.125 هيطلع 0.2. 25. برافو عليك. يعني على سرنجة الانسولين هاخد كام؟ هاخد 25 يونت. خلاص، واسحب الباقي سلاين لحد ال 100. يبقى انا كده السرنجة دي فيها تركيز 10 مللي جرام لكل ام ال. طب وده مهم؟ كمان في امراض عايز احقنها 10 مللي جرام لكل مللي.
وفي امراض عايز احقنها 5 بس، وفي امراض عايز احقنها 2.5، وفي امراض عايز احقنها 7.5. انتوا فاهمين؟ في امراض عايز احقنها 20 وهكذا. فببساطه طرفين في وسطين تقدر تعملها وانت قاعد. ان شاء الله تعملها على الورقه كده على فايل العيان ومعاك الكالكيوليتر وتظبطها على اساس تحقن المريض على بين. لكن تركيز ال5 مللي جرام هو الاشهر في معظم الامراض زي ما هنتكلم دلوقتي. طيب انا بقى عندي مريض، فلنفترض ودايما اسال السؤال ده، مريض مر بحرق ويحفظنا ربنا في جسمه كله ولا حاجه زمان ولا في مساحات كبيره وجاله كيلويد والكيلويد يستاهل انه يتحقن، عايز يتحقن الكيلويد ده. احنا عاده بنحقن الكيلويد بتركيز 20 مللي جرام لكل ام ال او حتى 40 مللي جرام، يعني ناخد الكيناكورت الساتش نحقنها بدون تخفيف. فهو السؤال، انا اقدر استخدم كام فايل كيناكورت في السيشن الواحده؟ اللي عنده معلومه يفتح المايك ويقول لنا. واحد بس يا دكتور، بتهيألي واحد. دكتوره حنان قالت 40. واحد. خلاص ماشي يا دكتوره حنان. حد تاني؟ ها؟ اعتقد حضرتك قلت قبل على كده حسب ما الاريا. خلصت الفايل. انا قلت تلات قبل ارباع كده ايه؟ الفايل. مين اللي بيتكلم؟ حضرتك انا انا نهى. ازيك يا نهى؟ الحمد لله يا دكتور. انت حضرتي لي الحته دي يا نهى قبل كده؟ انا سمعت المعلومه دي من حضرتك قبل كده. تمام، اللي هي ايه؟ طب تقدري توضحيها لنا؟ يعني حضرتك قلت لو بيشنت هنضطر نحقنه كميه كبيره ما خلصش الفايل. ايوه، يعني الفايل ده كتير صح؟ ما نخلصش الفايل. اه. طب حد له راي تاني يا جماعه؟ بصوا يا جماعه، في ناس بتاخدها العنتريه شويه وبيقول لك ما هو ده انتراليجينال ستيرويد، وطالما الدكتور احمد نوح في اول حاجه في المحاضره قال لك ايه؟ اصله ما بيحصلوش سيستميك ابزوربشن قوي، فمش هيعدي على الميتابوليزم، فبالتالي مش هيعمل لي unwanted سايد افكت. لا، خلي بالك، الاستيرويد استثناء من هذه القاعده. الاستيرويد لو حقنت كتير هيحصل سيستميك ابزوربشن وهيأثر على الاتش بي اي اكسس، الهايبو بيتيوتري الهايبوثالامو بيتيوتري ادرينال اكسس، ده الاتش بي اي اكسس ده هيبوظ، والعيان كانه هيحصل له كاشنج سندروم اللي هو الاياتروجينيك كاشنج سندروم. حلو. طيب احنا نحقن قد ايه؟ زي ما الدكتوره نهى قالت، احنا ما بنعديش الفايل. كل المصنعين وتحديدا تقريبا مش عارف اللي صنع مارك شربندوم باين ولا ايه، والله ما انا فاكر، اللي مصنعه الكينوكورت، هنشوف دلوقتي انا ناسي الشركه اللي مصنعه. في البامفلت جوه بتقول لك رجاء ما تحقنش اكتر من 30 مللي جرام من التراي امسينولون اسيتونايد ان وان سيشن. ال 30 مللي جرام يعني ايه؟ يعني ثلاث ارباع الفايل تقريبا. ثلاث ارباع ايه؟ تقريبا، ما هو الفايل 40. فانا بقول لك ما تحقنش اكتر من 30 في السيشن الواحده. يبقى اوعى تخلص الفايل، لو خلصت الفايل كده انت بتهدد الاتش بي اكسس جوه جسم الانسان، حقنت كميه كبيره. فدايما انا الريكومنديشن بتاعي نص الفايل ده الماكسيموم بتاعك، يعني اخرك تاخد 1 مللي كيناكورت، عفوا نص مللي كيناكورت من ال1 مللي، وتخففه بقى على سرنجات متعدده، وده اخرك معايا في السيشن الواحده. وكرر بقى، انا كتر الهم ووزعه على الايام، كرر كل 3 اسابيع او 4 او 6 زي ما الحق. خلاص ممكن نقفل المايك يا جماعه؟ يا دكتوره فاطمه سيد. معلش يا دكتور، ممكن استاذن حضرتك بس اعاده تاني في الكونسنتريشن بتاعه الاستيرويد في الكيلويد. الكيلويد تاني؟ لا، الكيلويد ولا ان جنرال اللي انا بقول عليه ده؟ حضرتك دلوقتي بتتكلم انا كده لخبطت. حضرتك دلوقتي بتتكلم جنرال. جنرال، يس. انا تمام. بدي مثال تقريبي، بس نقفل بقى المايكات عشان نسمع بعض. بدي مثال تقريبي على، يا دكتوره فاطمه سيد والله بقى بصوا، لا يفتح المايك كان عندها اسم. انا بدي مثال تقريبي لان ده من الواقع. عيان جاي لك بمالتيبل كيلويدز وفي حتت كتيره، وانت طبيب شاب عايز تساعده ويلا انا معاك وان شاء الله هنحقنك، ويلا انا هحقنك بقى كده. فالفكره كلها
انت هتحقن العيان كام فايل في السيشن. في ناس بتجيب فايلات، انا شفت ده بعيني، فايلات افتح واحقن احقن، ما هو كتير بقى. فلا، انت مش مسموح لك تحقن اكتر من 3/4 الفايل، ده اخرك الماكسيمم، اللي هو ما يعادل 30 مللي جرام من تراي امسينولون اسيتونايد، يعني 3/4 الملي اللي هو موجود في الفايل، ده اخرك. فانا انا مش بقول بقى 30 مللي جرام، ده انا بقول لك 20، يعني ما تحقنش اكتر من نص انبوبه الكيناكورت في عيان واحد في جلسه واحده، ايا يكن هتحقن بتركيز كام وتحقن في اصابات ايه، لكن انت ما تسحبش اكتر من نص الفايل. دي مفهومه؟ ده مهم جدا. طب ليه؟ لان ده بيأثر على ال HbA axis بتاع المريض. أحمد من فضلك، اتفضل. بالنسبة للأطفال، يعني في مم. طفل سنين ودراعه كله كيلويد، حلو. فأحقن قد إيه؟ ما انا لسه قايل يا فندم، ما تعديش رجاء أطفال؟ نص الفايل. ان شاء الله يبقى جسمه كله فيه، انا مالي، مش هعدي نص الفايل كيناكورت بير سيشن. انا كده بهدد ال HbA اكسس جوه جسمه. وان كتر الهم وزعه على الايام، اعمل روتيشنال ثيرابي، يعني ابتدي بجزء بمجموعه واحقنها، وبعدين بعد 3 اسابيع او 4 اسابيع احقن مجموعه ثانيه، وبعدين مجموعه ثالثه، وبعدين مجموعه رابعه، وبعدين ارجع كرر من الاول تاني. تمام، يعني في الأطفال زي الكبار نفس نفس ما تعديش النص. تمام، ميرسي جدا. تمام، ده مهم، اوعى تعدي النص. ال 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 هو الدكتوره انجيلا بتقول ايه؟ تركيزه الطبيعي بالجسم ما يزيد عن 25 مللي جرام. لا، هو التراي امسينولون يا جماعه دي ماده مخلقه، يعني هي بتيكويفالنت لبليونتس بقى للكورتيزون اللي هو جوه جسمنا يعني. ماشي، يمكن ده اللي تقصديه. بصوا، انا بقى اتقيد بالنص ليه؟ لان هنا في دراسات بتقول ان البلازما كورتيزول ليفلز بيحصل لها سبريشن لما تحقن العيان 20 مللي جرام في الجلسه الواحده. يعني حتى 20 مللي جرام، حتى 20 مللي جرام بيأثر على البلازما كورتيزول ليفلز، وده اللي بيخلي الحقن يا جماعه كل 4 اسابيع، ما تحقنش على طول. انت اوريدي عندك دي بوتلايك اكشن للتراي امسينولون، وفي نفس الوقت مش عايز تدخل عيان في كوشنج سندروم. بصوا البيبر دي بيبر اعتقد هنديه، انا كنت قريتها، وبيبر فعلا فيري انترستنج. مكتوب كده local injection of triamcinolone acetonide a forgotten etiology of Cushing syndrome. خلاصة البيبر دي انا جايب لكم العنوان اهو، اللي حابب يراجعها هي بيبر كانت فري كمان، موجودة على جوجل اللي حابب يجيبها. الراجل ده كان طبيب هندي على ما اذكر، وجاله عيان كوشنج. انا احكي لكم الحدوته اللي هو كتبها في بيبر يعني. وجاله عيان كوشنج. طبعا انتوا كوشنج عارفين ان احنا كوشنج ده مش مرض واحد، احنا عندنا حاجه اسمها كوشنج ديسيز، وفي كوشنج سندروم، وفي كوشنج ريفلكس. حد عارف الفرق بين الثلاثه؟ اللي هيجاوب السؤال ده له هديه. يعني ايه كوشنج ديسيز، ويعني ايه كوشنج سندروم، ويعني ايه كوشنج ريفلكس؟ كوشنج ديزيز تقريبا يعني بيبقى مشكلة الكورتيزول اللي هو النشر اللي جوه الجسم هو اللي عالي. انما الكوشنج سندروم بتبقى اللي بيزيد هو الاكسترنال كورتيكوستيرويد اللي بديه كورتيزون مخلق. لا، مش دقيقه. هو انت فكرك صح، بس مش بالدقه دي، لا مش كده. الكوشنج ريفلكس ده كان بيحصل مع الناس اللي هم عندهم برين إديمة وكده، وبيبدأ يحصل ايوه صح؟ ايوه. صالون ايه؟ بيحصل الريسبيراتوري ريت تقريبا بيعلى، بيحصل تشينج في البلاد بريشر والريسبيريشن لا، يحصل براديكارديا ايوه، بس. ما هي مش قادره يعني اجمعها. انا بقول لك، بس انت صح. البرين بريشر بيعلى اللي هو السي اس اف، فبيحصل براديكارديا، ده اسمه كوشنج ريفلكس. طب ايه هو الكوشنج ديسيز؟ هو البيتيوتري مايكرو ادينوما. بيتيوتري مايكرو ادينوما بتطلع اي سي تي اتش كتير، فالاي سي تي اتش كتير بيطلع كورتيزون كتير بعدين. ده اسمه الكوشنج ديسيز. كوشنج سندروم ما عداه، اللي يعمل نفس الصوره بس باشكال اخرى، زي الكانسر
اللي هو مثلا بارانيوبلاستيك سندروم، يعني كانسر في اللنج فبيطلع حاجات شبه الكورتيزون فيعمل لك كوشنج، او عيان زي ما انتوا قلتوا كده بياخد اكسترنال ستيرويدز فيعمل كوشنج. فكوشنج سندروم كل الاسباب بتاعت كوشنج. كوشنج ديسيز هو بيتيوتري مايكرو ادينوما بتطلع اي سي تي اتش، وكوشنج ريفلكس معناه البريشر عالي في البرين فبيحصل براديكارديا. دي من تجمعات البطنه القديمه، انتوا نسيتوا البطنه باين ولا ايه؟ على فكره اول كتاب اجيبه كان فين؟ عندي هنا والمرجع اجيبه ده زمان اهو. حد فاكره ده؟ اللي ما قراش الكتاب ده ما قراش طب يا جماعه في 5. دافيدسون. ديفيدسون ده من الحاجات الرائعه صراحه. بنصح بيه كل حد يقراه حتى لو داخل جلديه، قول له اقراه كده في البدايه. هو كتاب مش كبير على فكره، بتاع حوالي 1000 وشويه ورقه، حلو فارد البطنه كويس وشارح جلد كويس على فكره. لازم تفهم بطنه عشان تفهم جلد. طيب احنا كنا بقى الراجل نسينا نحكي قصه البيبر دي. الراجل ده طبيب هندي جاله عيان بكوشنج، حلو. فالجماعه بتوع الاندوكرينولوجي عندهم سكيم بيمشوا عليه كده، اللي هو ايه؟ طب عيان كوشنج هتثبت التشخيص ازاي؟ هنعمله تحليل بول 24 ساعه، ندور على الفري. يا دكتوره سحر اقفلي المايك لو سمحت. بتفصلوني، بقعد انا عيني على المايكات بنسى. بيعمل الفري كورتيزول و24 ساعه فري كورتيزول في اليورين و عشان يؤكد التشخيص، فيلاقي الفري كورتيزول عالي جدا فيقول لك ده في حاله هايبر كورتيزوليزيميا، دي هايبر كورتيزونيميا، ولا ما اعرفش بيقولوها ايه، يعني ان الكورتيزون عالي جدا فخلاص ده كوشنج. طب ايه اللي مطلع الكورتيزون ده؟ يبدا السكيم الثاني على ما اذكر، يعني يعمل ديكساميثازون سبريشن تيست، يدي العين ديكساميثازون وبعدين يقيس الاي سي تي اتش قبل وبعد وحاجات كده، يقول لك ده المشكله جايه من البيتيوتري، يبقى دي ادينوما، ولا المشكله يعني اكسترينسيك بقى جايه من لا قدر الله تيومرز هنا ولا هنا. وبعدين ما لقاش، يقوم عامل اكزيال ايمجينج، واخد العيان مقطعه كده سيتيهات من اول البرين لحد البلفس، يحاول يدور على اي تيومر. وبعدين ما لقاش، يقعد مش عارف ايه. المهم هو عايز يوصل في الاخر لسبب، فمسك المريض ما لقاش حاجه خالص، يجيبوا يمين يجيبوا شمال، تحاليل يمين، الراجل عجز. فرجع تاني للهيستوري، قال ما هو اكيد في حاجه. فسؤال بسيط، قال له انا اصلا عندي ثعلبه وبتعالج عند الدكتور فلان وعلان، وبروح له كل اسبوع بيديني حقنه كورتيزون. طبعا المريض مش عارف، بيقول لك انا بتحقنه خلاص. فالحته دي في الهيستوري كان طبيب البطنه ده ما خدهاش او نجلكتد، او العيان ما قالها، مش قالها في البدايه او ما تفهمش. فالراجل قام عامل البيبر دي بناء على المعلومه دي، بعد ما هرى العيان تحاليل وهرى العيان اشعاعات وعايز يعرف ايه اللي عامل له الكوشنج. في الاخر اتاريه بيتحقن كينوكورت، وقال لك لا بقى ده يبقى هو اللوكال انجكشن ده فورجيتن اتيولوجي، واحنا بننساه كباطنيين، والجماعه بتوع الجلد دول بيودوا العينين في داهيه، وخلوا بالكم يا جماعه بتوع البطنه. فطبعا هو كان عامل اليرت للبطنجيه، فطبعا مهم. ده جدول يبين لك بتحقن ايه فين. احنا قلنا التركيز 5 مللي جرام، هتلاقيه بينط معاك كتير في امراض كتيره جدا، زي مثلا الالوبيشيا ارياتا، زي الديسكويد اي، زي الجرانيولوما انيولار، ده التركيز الستاندرد، الهيدرادينايت سابروتيفا. لكن في تركيزات اقل شويه، لو عندي اكني سيست وفي الفيس اكيد مش هحقن بتركيز الستاندرد اللي هو ال5 ده، هحقن تركيز اقل شويه، ممكن 2.5، ممكن 3، ممكن 4. يعني انا ساعات اكتب كده احقنوا العيان ده تركيز 4 مللي جرام، انا تقديري للحاله كده، لا اوصل ل5 ولا تبقى ضعيفه شويه زي 2 أو 3. انتوا معايا؟ فبالتالي ده جدول جميل جدا انا جايبه لحضراتكم، ممكن تحتفظوا بيه او سكرين شوت او حاجه للتركيزات اللي انت تحولها وتشتغل بيها بعد كده.
انا ليا سؤال في الحقيقه، انا مكتوب هنا في اخر الجدول سورايسز، هو احنا بنحقن سورايسز؟ هل في لما مرض بتكون localized plaque psoriasis recalcitrant للتريتمنت ساعات بنحقنها ستيرويد او النيل، يعني قصده بالنيل سورايسز ولا؟ او ايوه نيل كده، psoriasis بس مم. مفيش قوي. هو احنا نقصد النيل سورايسز، يبقى انا لما اجي اسالك هو ايه السورايسز اللي اتحقن، اكيد نيل سورايسز يعني. مش هحقن بلاك حتى لو كانت ريسيستنت الا حاله واحده، حد عارفها؟ الاوستريشيا حد عارف psoriasis ايه؟ الاوستريشيا psoriasis مم... لا، في نوع اللي هو انت قلت ايه يا دكتور؟ صوتك مش كان في نوع اسمه الاوستريشيا الروبيويد. تقصد الاوستريشيا psoriasis الروبيويد سورايسس صح كده؟ مظبوط، بالظبط تمام. بالظبط. الروبيويد سورايسس هو اللي ممكن يحقن، لان موضوع الهورني ماتيريال عاليه جدا عملت هورن لايك ليجن، لازم تحقنه ده وبعدين تتعامل معاه بعد كده. وطبعا بنديله يوريا كمان بتركيزات معينه 20% ان كولد كريم و30 و40 علشان نحاول نشيل الهورني ماتيريالز القويه اللي هي كانت اكسسيف سكيلز يعني. فدي الاكسبشنز. فالسورايسز اللي اتحقن نيل سورايسز وروبيويد او الاوستريشيس سورايسز، دول يتحقنوا. لكن مش هحقن بلاك سورايسز ولا حاجه، لانه هو بيحولها لباستولار سورايسز بعد كده. مظبوط. فده يعني حاجه طب يا جديده. دكتور النوديولار سكيبس بيبقى كام ملي جرام؟ بنحقن 5 مللي جرام لكل ام ال. طب. دي ده مريض جالي، المريض دوت انا حطيت صورته قبل وبعد اهو، مريض صغنون وجميل وجاي لي زي ما انتم شايفين باكني سيست. الولد ده انا ما انساهوش والله. وكانت الولد ده سوري، طفل جميل، ومامته راحت لكذا دكتور، يا اما جي بي يا اما جراح، والكل اجمع انه هيتفتح. الكل اجمع ان ده هيتفتح، ما لهاش حل تاني، هنفتح فتحه صغننه ونطلع نعمل ايفاكيويشن لكل اللي موجود ده، واحسن ما يكبر او احسن ما يبقى هو في الدينجرس تراينجل بتاع الفيس، فبالتالي الولد هنا في خطر. لكن علشان هم راحوا لدكاتره غير اطباء جلديه، وده يبين لك قيمه الجلد. الولد واضح جدا انه عنده اكني، واضح انه بدا يديفلوب سيستيك اكني، وده مش ابسس ولا حاجه ولا سوفت تيشو انفكشن، ده مجرد سيستيك اكني، انفليمد سيستيك اكني. هتعالجه ازاي؟ هل الحل هنا حاجه تانية غير الانترليجنال سترويد؟ مفيش. في حالات مقفوله زي الضومنه، الحاله دي لازم يتحقن انترليجنال ستيرويد، لازم. اي حل تاني فهو حل مش جيد للعيان. هتفتح فتحه صغيره وتشفط لحد ما يسبسايد، هيعمل سكار. هتعمل مش عارف ايه، انت هتعمل ايه. فبالتالي ده حاله ملهاش حل الا الانتراليجنال ستيرويد. شايفين الفرق بين الصورتين؟ والفرق تقريبا اسبوعين، يعني الولد جالي بعدها باسبوعين بالشكل ده تقريبا. توتال او سب توتال ريزوليوشن بحقنه صغننه، ما كلفتش العيان فلوس ولا كلفتك انت فلوس، وعرفت تحقنها ازاي وتعملها ازاي. وطبعا العيان بعد كده لازم ياخد ايزوتريتينوين ويكمل الثيرابي. ايزوتريتينوين از ا ماست ان ساتش كيس بقى خلاص، حتى لو حجم الاكني مش مالي وشه يعني، بس لازم ياخد ايزو، لان الولد ده خلاص ده طور السيستيك اكني وهو في سن صغير، فلك ان تتوقع هيعمل ايه بعد كده مع الوقت. يعني حضرتك دكتور احمد حضرتك حقنت من غير ما حضرتك تعمل ايفاكويشن للسيست دي لا، الاول؟ عملنا ايفاكيويشن بس حققنا بعدها. تمام حضرتك. بس انت عملت ايفاكيويشن بايه؟ انا جيت في الديبندنت اريا، بصوا كده على السهم هنا كده، السهم واضح لحضراتكم؟ يا دكتور احمد. على الديبندنت اريا الحته دي، وبتجيب كانيولا الجوج بتاعها كبير شويه، يعني تبقى 19، يعني لو الواد كبير شويه 18 ما يضرش. تمام. وتقوم داخل بالكانيولا دي هنا كده وعامل اسبيريشن، بس جايب سرنجه وشافط، هتلاقي كل ده بيطلع معاك
بس جوج يبقى كبير شويه، لان انت لو دخلت بسن اصغر مش هتشفط حاجه مش هتشفى. تمام ولا حضرتك. هتعمل حاجه. فخش بكانيولا حلوه 19 18 هتعمل شغل كويس جدا. تشطف الاول، ومفيش مانع بعمل irrigation بالصلاين، بس تبقى علبه صلاين جديده، علشان بقى يعني فعلا اسيبتك كونديشن. انت مش عايز تدخل اي بكتيريا هنا. تجيب علبه صلاين جديده وتسحب منها بسرنجه نظيفه وتعمل irrigation للولد. خلاص، مره ومرتين، دخل واسحب دخل واسحب، وبعدين تقوم عامل تقوم عامل الصلاين. الناس اللي مشغله الكاميرات رجاء، انا والله ما انا مركز في المحاضره على قد ما انا مركز قافل المايك لده وقافل الصوره لدي. تمام ركزوا. حضرتك. فبالتالي تعمل الاريجيشن وتسحب، وبعدين تقوم حاقن بعد ما تخلص بقى خلاص، وتعمل مساجنج كده، تقوم حاقن الاستيرويد بالتركيز اللي احنا قلنا عليه. حاله زي دي احقن 5 مللي جرام لكل ml. خايف احقن اقل شويه، 4 مللي جرام، 2.5 3 مش غلط، لكن انا شايف 5 مللي جرام لان الحاله يعني قوي. فوان سيشن والولد جه بعدها باسبوعين بالشكل الجميل ده. خلاص راحت وسبسايدد اهي بدون سكار، شويه اريثيما بس، اكني اريثيما، وهتروح مع استخدامك للعلاج في الحاله دي. الدنيا كده تمام. بعد طيب اذن حضرتك، عيوب. هو انا هحقن فيها قد ايه؟ هحقن في السيست دي قد ايه بالظبط يعني؟ هل الملي كله هيخلص فيها ولا هيبقى قد ايه؟ لا معلش بس. ملي ده ما كتير انا طبعا. بقول عليك كده. تمام. ملي كتير. انت لما بتيجي تحقني لازم يبقى انت من اهل الخبره شويه، ولازم تمام. تشوف سينيور حقن قبلك، علشان الكوانتيتي دي بتفرق على حسب السيست دي حجمها قد ايه. وانا بحقن عيني على الليجن، هل الليجن بدأ يبلانش، يعني بدأ الكمية اللي دخلت كتيرة فبدأ اللون يتغير، لون الجلد يعني، ولا هل اللون لا ما حصل لسه ستيل ان كلر، وايدي بتعمل بالبيشن وانا بحقن كده. فهي عايزه شويه اكسبرتايز، وما اقدرش اقول لك انت هتحقني قد ايه، بس اكيد مش ملي، يعني اكيد مش تمام. هعمل كله يعني، لكن ممكن اعمل تمام. مثلا 30 يونت، 25 يونت، 40 يونت، 50 يونت، على حسب انا بتعامل معاه. فهي العمليه عايزه كلينيكال اكسبرتايز برضه. تمام. لازم تقف ماشي. جنب سينيور دكتور، حقن مره واثنين وثلاثه وتشوف، وبعدين تبدا تحقن اندر سوبرفيجن، وبعدين تحقن بقى انت. طب دكتور معلش تمام. لو سمحت، هو احنا بعد ما بندخل سن الابره اللي هي حضرتك قلت 18 او 19 وبنعمل ايفاكيويشن لكل الماتيريالز اللي جوه، بعدها بنفس سن الابره، ولا ينفع نعمل بانكتشر في حته في مكان تاني؟ لا بحقن بسرنجه الانسولين في حته ثانيه بقى عادي، بس خلي عادي يعني بالك في مفيش اغلب مشكله، ما السيست بنخافش يعني من الانفكشن او ان احنا ندخل نبقى سورس يعني. سورس انفكشن ايه؟ انت بتتعامل باستيرايل انا تولز. فاهمه ان هو بالستيرويد، بس انا قصدي يعني لو دخلنا بانكتشر واحده يعني الفرصه هتبقى اقل لو عملنا 2 بانكتشر. اكيد ممكن، بس انت يعني الفكره كلها قدرت تحقن عن طريق الكانيولا، لان الجوج بتاعها بيبقى واسع. فلما بتيجي تحقن بتلاقي عارف اللي هو ايه كده اهو، يعني تلاقي البتاع جريت. فانت لو عندك الاكسبرتايز اعمل، ما حدش قال لك لا. ما عندكش ولسه مبتدئ وصغنون كده، يا سيدي خش بسرنجه الانسولين بقى بالراحه من اتجاه تاني، واحقن بالراحه. وعلى فكره السيست عاده بتبقى سبيس واحد، نادرا لما تبقى مالتي لوكيولر، يعني بتبقى هو لوبيول واحد جوه كده. فانت نظفته تمام وحقنت من اي اتجاه تاني، خلاص هو انت بتحقن انسايد ذا سيست وخلاص، يعني بتعمل جاست وان انسرشن. يا دكتور هو الحقن ان انا بعمل عند بوينت واحده انسرشن ولا كذا بوينت؟ ولو كذا بوينت عند كل بوينت احقن قد ايه؟ لا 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 عاده بوينت واحده. ما انا لسه بقول لك، هو الاكني سيست ده عاده بيبقى حاجه واحده، هو سيست واحده، مش يعني نادرا اما يبقى كذا سيست جنب بعض. فعاده الانسرشن بوينت واحده. ولسه قايل انا ما اقدرش اقول لك تحقيني قد ايه يا دكتوره، في اكسبرتايز في ايدك، في بالبيشن، وفي عينك. انت شايف الكميه اللي السيست دي محتاجاها قد ايه؟ هل محتاجه 0.1 ولا 0.2 مللي ولا 0.3؟ يعني هي بتفرق. فما اقدرش ادي لك سوليد
نمبر. طب لو الليجن كبير شويه يا دكتور او واخد اريا اكبر، معقوله هتتحين برضو بانسيرشن واحد بس، ولا عند كذا بوينت ادخل؟ لا، لو حسيت ان السيست زي ما قلت لك مالتي لوبيولار كده، لا خلاص تمام. يعني هندخل حته مثلا من بول من ناحيه ومن ناحيه تانية من بول تاني، ده لو هي مالتي. لكن لو هي ملمومه وجزء واحد ده وان انسيرشن بوينت. طب دكتور معلش، لو الليجن نوديول مش سيستك، مش هعمل ايفاكيويشن، بحقن على طول صح؟ لو النيجن نودولار يعني ايرلي انفلاماتوري وما فيهاش ليكوفايد ماتيريالز، ودي بتعتمد على خبرتك في الاكزامينيشن قبل ما تدخل كانيولا. ما انت بتعمل اكزامينيشن بايدك بالبلبيشن، بتشوف النوديول دي هل هي يعني الكونسيستنسي بتاعها فلوكتشوينت ولا لا فيرم شويه. فيرم يبقى انت احقن على طول، ما تفتحش وتدخل كانيولا وتشفط، مش هتشفط حاجه. لكن هي فلوكتشوينت ما فيها فلويد جوه، انت هتحقن على فلويد مش هيشتغل. انتوا معايا؟ ايوه تمام. اذا تظبط الفلويد ده هتحقن على فلويد هتفرقع. اوكي تمام. صح؟ فانت بتعمل اكزامينيشن الاول. اوكي. طيب ايه بقى السايد افكت بتاع الحقن؟ ستيرويد، خلي بالك من الاتروفي، ويا مش كل يوم، يعني كل يوم في العياده تلاقي جاي عيني عيان اتروفايد بسبب ان الحقن يا اما كان كتير، يعني حقنت العيان ملي نص ملي كميه كبيره عن اللي هو محتاجها او اللي الليجن محتاجه، يا اما حقنت بكونسنتريشن كتير، يعني جيت الوبيشيا ارياتا قمت حقن 10 مللي جرام لكل ام ال. مش محتاجين احنا ده في الالوبيشيا ارياتا، محتاجين تركيز اقل، وهكذا. طب الهايبو بيجمنتيشن بنشوفه كتير، بالذات لما تيجي تحقن اكني سيست ويحصل ديفيوجن بره السيست اللي انت حاقن، او واحد بيحقن من بعيد عن السيست، او مالتي انسيرشن بوينت، او بيقعد يلعب كده، فبالتالي هيديفيوز هيعمل لك هايبو بيجمنتيشن. الاتروفي يعمل ايه؟ تلانجكتيزيا، وممكن تلاقي سترايا، بالذات لو بتحقن في منطقه ممكن تتخن ولا حاجه زي الافخاد ولا رجلين. الهيرشوتيزم، ودي ساعات بنشوفها الناس اللي بتحقن اكني سيست بتطلع هيرشوتيزم. طبعا السكندري انفكشن والتاكيفيلاكسز. التاكيفيلاكسز يعني العيان مش هيستجيب للاستيرويد بعد كده كتير. والاستيرويد ألسرز، الاستيرويد ألسرز دي مهمة، خلي بالكم الاستيرويد لو اتحقن بكميات كبيرة او بتركيز كبير ممكن يعمل ألسريشن في التيشوز. تمام؟ وده مهم نكون عارفين. في كمان نقطة مهمة جدا، الحقن فين؟ الحقن في المنطقة دي، يعني بص من أول هنا كده وانت طالع، خلي بالك الحقن في المنطقة دي. الانستوموسيس للأرض، الناس اللي دارسة اناتومي وحقينة بوتوكس وكده فاهمين الكلام ده. الانستوموسيس هنا عالي، والريتروجريد امبولايزيشن وارد، فانت لما تيجي تحقن منطقة هنا تيك كير لحسن ممكن يحصل بلايندنس، خلي بالك. أظن معروفة المعلومة دي، مش محتاجة إن إحنا نتكلم فيها كتير، والناس بتحذر منها كتير. طيب guess what؟ إيه المفاجأة اللي ممكن ينتج عنها هذا الإنسان؟ بصوا بقى يا جماعة، خلي بالك من الأنافيلاكسيس. ودايما أنا بقول لإخواتي همسة في ودان إخواتي، بصوا يا إخواني، أنت فتحت عيادة جلدية، أنت مؤتمن على الناس وعلى المرضى، وأنت قبل ما تبقى طبيب جلدية فأنت طبيب، ولازم صفة الطب ترتبط بالحكمة، لازم تبقى حكيم. عيادات الجلدية المفروض يسموها كده جلدية وتناسلية وحقن. دلوقتي عيادة الجلدية والتناسلية والحقن، مين منا ما بيحقنش؟ ده احنا حقينا، احنا تشوترز، احنا خلاص ما بقيناش طب الورقة والقلم، احنا وي ار تشوتنج بيبل، احنا تشوتنج دكتورز. احنا ما فيش عيان ما بنحقنوش، ان ما حقناهوش استيرويد هنحقنه، هنهريه ميزوثيرابي، هنحقنه مش عارف ايه. فانت بتحقن حاجات، الله يخليك خلي بالك من الانافيلاكسيس، وجهز عيادتك بالكيتس اللازمه لانك تنقذ انسان في الانافيلاكسيس. مش وارد؟ وارد، ده حتى وارد من الاستيرويد نفسه.
تخيل. فالانافيلاكسز مهم تبقى عارف يعني ايه تعريف انافيلاكسز انت كطبيب جلديه، ولازم تفرق ما بين الانافيلاكسز والحالات الاغماء الثانيه او حالات السينكوب الاتاك الثانيه، لان انت طبيب. السينكوب دي انافيلاكسز ولا حاجه ثانيه؟ حكم لو هي انافيلاكسز يلحق العيان يا ما لحقوش، ممكن يضاي مني. مش انافيلاكسس بقى حاجات تانية، لا ده احنا ممكن نروح نتوضى ونصلي العشاء ونرجع نصلي العشاء وبعدين نبقى نشوف فيها ايه. فانت علشان تبقى مايندد بالانافيلاكسس تبقى عارفه. طب يعني ايه انافيلاكسس؟ الانافيلاكسس تعريفه كالاتي، واكوردنج للاسكيا اللي هي الاستراليان سوسايتي فور كلينيكال immunology اند الرجي، هو acute any acute onset illness with typical skin features. يعني العيان ده بيجيله sudden all of sudden erythema او urticarial rash، بس مش ده المهم على فكرة. المهم ان في respiratory وcardiovascular يعني compromise. respiratory compromise يعني ايه؟ العيان جاله ديسنيا وفراثي secretions، مش قادر، او بلاش فراسي مش لازم تشوفها على فكره، هو جاله ديسنيا وبابلنج بقى جوه الرئه، بيخروش كده. ليه؟ علشان الراجل ده عنده سكريشنز قويه جدا، الكابيلرز حصل فيها sudden dilatation وبدا يحصل افيوجن عنيف جدا، فبدا يحصل اديمه عنيفه جدا، فبدا يحصل ايه؟ الفراثي سكريشنز في الريسبيراتوري سيستم، فبقى ديسنيا ومش قادر ياخد نفسه. وكمان الكابيلرز وسعت جدا والارتريولز والكلام ده، فبدا ايه؟ ياخد البلاد اللي في السيركيليشن كله وما بقاش فيه بلاد بريشر، فتلاقي البلاد بريشر وقع. يبقى حصل ريسبيراتوري كومبرومايز وحصل كارديو فاسكولار كومبرومايز. ممكن بقى تلاقي سكين راش، ممكن تلاقي جاسترو انتستينال مانيفستيشن، يجي له الدايريه وهو نايم على الكاوتش، او حتى يجي له يورينيشن، او خلاص بقى ما كل البادي فلويدز عنده شغاله. يعني العيان كانوا بيقولوا على عيان الانافيلاكسيس ده ايه؟ هو the patient is sinking inside his fluids، بيغرق في السكريشنز بتاعته، بيموت وبيختنق بالسكريشنز بتاعته، عشان ما تنساش الانافيلاكسيس. فبالتالي العيان ده هيموت يا من ريسبيراتوري فيلير يا كارديو فاسكولار فيلير. لكن ممكن يحصل له ارتكاريا راش وممكن لا، مش هي دي اللي بنعتمد عليها قوي يعني. فده التعريفات. طب انت بقى لازم، انت راجل شوتر وانت راجل ما شاء الله حقين، احنا اتفقنا عياده جلديه وتناسليه وحق، فانت راجل حقين يا باشا، وبتحقن ميزو ثيرابي بالذات. شابتر الميزو ثيرابي لما اجي فيه هتكلم في النقطه دي. انت بتحقن ميزو ثيرابي لشركه اكس وواي وعين، وده كوكتيل فيه مش عارف ايه، وده فيه ايه وفيه ايه، فانت ما جايز العين يحصل له انافيلاكسس من اي حاجه من الكوكتيلز دي، فهتتصرف ازاي؟ لازم تيك اكشن، لازم يبقى عندك الزرار الاحمر تدوس عليه، والا العيان ده انت هتفقده وهتفقد الكارير بتاعك وهتحاسب. انا بقولها لك بصدق، هتحاسب امام الله. فلازم العين اللي الدكتور اللي يحقن ده يبقى فاهم انافيلاكسيس وعده الانافيلاكسيس في عيادتك يا باشا، والعده سهله مفيش اسهل منها. طيب هنعمل ايه العيان ده؟ بص البيبر دي بتقول ايه، البيبر دي جميله قوي كنت قريتها. قال لك ان الهيلث كير بروفيشنالز are sometimes reluctant to administer epinephrine. يعني لما بيشوفوا حاله انافيلاكسيس ما بيحقنوش ابنفرين قوي، بيخافوا. الناس بتخاف تحقن ادرينالين. طب ليه؟ ده هو اللايف سيفنج. ده في دكتورز بيدو بريفير ان هو لا بص انا هحقن كده ايه، هديله سولو كورتيف ولا حاجه. سولو كورتيف مين؟ ده انا هديله ستيرويدز قد كده ولا الهوا، العيان ده هيموت. لازم ادرينالين. يعني لازم لازم يعني من الكورتيزون مش هيمشي مع الانتي هيستامين؟ لا مش هيعمل حاجه. انت بتحقن بتنفخ في ابره مقطوعه، لازم ابنفرين، لازم ادرينالين. فالناس بتخاف من الادرينالين، قال لك يا لهوي اسود، ما انا لو حقنته ادرينالين هيجي له سيفير تاكيكارديا وهيجي له مش عارف ايه وممكن يموت فيها، يموت من الهارت بالبيتيشن، لان انا مش بتاع بطنه او مش متمرس.
فهي الكلام كله زي ما هو البيبر دي بتقول، هم ريلاكتنت ان هم يحقنوا ابنفرين. طيب نرجع للليتريتشر، احنا هنحقن ايه وامتى وازاي؟ هتحقن ادرينالين التركيز 1/1000. وده اللي بيلخبط الناس، اذا كان احنا شغلنا وبتاعنا احنا بتاع جلد بقى وبنحقن الكورتيزون والناس مش عارفه التركيزات، ويقول لك اصلا انا هحقن تركيز 5 مللي جرام، يعني احمد نوح ده دوشنا، يعني اللي هو كام؟ يعني 1 لكام يا دكتور؟ 1 ل7؟ يعني في شغلك انت وتايه، فكمان في الادرينالين وهتقول لي 1 ل1000 وهتخوتني؟ لا مش هحقن العيان، وتاخد قرارك بسبب النسب وانت خايف توصل بص يا سيدي، الادرينالين 1 ل1000 هو يعني انت معاك امبول الادرينالين ملي في الازازه بالايه؟ لا انا بقرا التعليقات. ملي في الازازه باللاين واخد منه صلاين. يا دكتور محمد انت بتقول ايه يا دكتور محمد؟ طب افتح المايك كده وقول لنا بتقول ايه؟ ملي في ازازه ايه؟ يا عم قول يا عم، انت هتقعد تكتب لي؟ ما تفتح المايك يا سيدي وتقول. يا دكتور طيب ماشي. بص بقى، ولا ملي ولا بتاع، انت الامبول نص امبول في زجاجه المحلول 500 ملي، انتوا جايبين الكلام ده منين؟ هو الكلام غلط، مش كده. وده اللي بيخلي الهيلث كير بروفيشنالز ريلاكتنت، هو مش عارف يعمل ايه قدامه امبول الادرينالين ويقعد يقول لك انا هحط ايه واعمل ايه واسحب ايه، اي كلام عفوا يعني في البتنجان. امبول الادرينالين ده انا مصوره من فوق ثلاجه عيادتي انا، خلاص، وهو ادرينالين سعر الجمهور 1.5 جنيه. اي اللي قدامكم ده ادرينالين في مصر. التركيز ده هو اسمه كده 1 ل1000. التركيز ده اسمه 1 ل1000، تمام؟ هو اسمه كده، فانت هتجيبه تحقنه زي ما هو. احنا بنعمل دايركت انجكشن، مش بنخفف على حاجه يا دكتوره داليا، ما بنخففش. التركيز ده اسمه كده 1 ل1000 في الليترتشر، اللي هو ال1 مللي جرام لكل ملي. بنعجن بالظبط، انت بتعجن، فانت بتحقنه زي ما هو. تخيل لما يبقى بالسهوله دي بتسيب العين يموت يعني. اصلا انا ما كنت متلخبط في التركيزات. انت بتحقن كما هو، بس مش هتحقن الامبول كله. فانت بتحقن دايركت انتراماسكولار انجكشن، هتجيب الامبول تكسره وتسحب نصه. الامبول على فكره 1 مللي، هتسحب نصه او بلاش نصه، اسحبه كله واحقن نصه بس، خلاص. يعني هحقن نص ملي في العضل، حلو. وبعدين انهي عضله؟ ده حتى دي عملوا عليها دراسات، قال لك بص الفاستس لاتراليز هي احلى عضله تحقن فيها. يعني ايه؟ التلت والتلت على الفخذ كده، وتحط ايدك وبسم الله وتقوم حاقن. العين هيموت، لازم تحقنه ادرينالين. طيب احقنه قد ايه؟ نص ملي. وتعمل ايه؟ وتخلي الاسيستنت تتصل بالاسعاف. حلو. طيب وبعدين حقنته نص ملي، اعمل ايه يعني؟ اقعد بقى جنبه؟ لا، تقعد تشوف الريسبيراتوري ريت وتشوف البلاد بريشر والبالس، تفيتل العيان، انت كانك في طوارئ. فيتله يا اخي، شوف بالسه كام نبضه بالدقيقه، هل هو التاكي كارديا دي اللي عنده بدات تقل، يعني بدا البالس يتعدل، وهتحسها بايدك. والبلاد بريشر المفروض انت هتجيب الكف وتحط السماعه وتشتغل وتسمع، ولا لسه احقن تاني. يبقى بعد 5 دقايق تحقن تاني. طب لسه احقن تالت. يبقى كل 5 دقايق هديله نص امبول ادرينالين في الفاستس لاتراليز لحد ما العين يفوق، او يموت او يجي الاسعاف. حلو. يبقى هو اختيار بالثلاثه، يا العيان يفوق يا يتوكل على الله يا يجي الاسعاف. امبول ادرينالين هتاخد نصه، الجدول قدامك اهو، هاخد نصه وتكرر كل تقريبا 5 دقايق. حلو.
كل 5 دقائق معاك اسيستنت بتقيس البلس التاكي كارديا. هل انت حاسس البلس اصلا ولا لا؟ ما انت ممكن تحط ما تحسش ده ويك بلس تاكي كارديا كده مفيش بلاد بريشر، العيان خلاص بيتوكل. اللي هتنقذ حياته بأنبولية الادرينالين، هي اللي عفوا يعني هي اللي هتعيشه. انت مش هتديها له يبقى انت قتلته، وملهاش تصنيف تاني. انت خريج كلية الطب، دارس الطب قبل ما تدرس الجلدية، ما عملتش ده خلاص. حلو. دكتور نحقن معاه ديكساميثازون وانتي مش هيستامين؟ هيعمل حاجة. مفيش استيرويدز بتعالج انافيلاكسس. الاستيرويدز دورها في الليت فيز اوف انافيلاكسس، اللي هو الانافيلاكسس ريباوند اللي بتحصل بعد 48 ساعة. وبحقن على مهلك اما العين يفوق، العيان يفوق ويتكلم ويعرف يدردش معاك، وبديله كورتيزون على مهلك. طب وانتي هيستامينك يا دكتور؟ يا فندم ملهاش دور. اذا كان الكورتيزون ملوش دور يبقى الانتي هيستامين له دور. هو بالحل مش هي اي جي اي الانافيلاكسس اي جي اي رياكشن؟ اي جي اي الانافيلاكسس sudden رياكشن، ولو ما لحقتش العيان بالفسيولوجيكال انتاجونست اوف ابنفرين اكشن هيموت. انت هتقعد تمام. تحلل ان هو طيب ايه ما هو طيب ايه ده، هو العيان ما خلاص الكورتيكوستيرويد مسؤول عنده بسبب ان هو اصلا في ناس بيحصل لهم انافيلاكسس من الاستيرويد اساسا، يبقى ازاي بالظبط هيبقى فيه رول؟ مفيش دور للاستيرويد في انافيلاكسس دلوقتي. عارف دورها امتى؟ لما العيان يفوق. اديله بقى كورتيزون في محاليل زي بقى ديكساميثازون ولا زي سولوكسيب ولا وات ايفر، علشان الليت فيز اللي هو ايه اللي انتوا بتكتبوها، اللي هي دكتوره بسمه كاتباها لي. اصل في تايب 1 هايبر سنسيتيفيتي، ايوه الاسترويد يتعامل معاه لاحقا. لكن ان ما لحقتش انت العيان هيموت. اقعد غني بقى بالكورتيزون، مش هعمل لك حاجه. لازم ادرينالين، العيان يفوق وبديله كورتيزون بعدين. بعدين حاجه دكتور احمد بيه، قلت بعد 5 دقايق لو ما فيش لسه نو ريسبونس بنحقن دوز تاني، وبعدين لغايه ايه الماكسيموم دوز اللي احنا نحقنها؟ انا بقول لك اهو، يا الاسعاف يجي يا العيان يموت يا العيان يعيش، ما فيش حل. يعني يا اما يفوق يا يموت، بس يعني سيبك من الاسعاف، يعني يا اما يفوق يا يفوق حضرتك بعد الضربه الثانيه، بعد الضربه الثالثه، بعد الضربه الاولى، انت وحظك. يعني ما فيش ماكسيمم دوز نفضل نحقن ما فيش ماكسيمم دوز. ما انت هنا في امرجنسي يا بنتي. ايه انت هنا في امرجنسي، العيان هيروح. ماكسيمم دوز ايه؟ انا قصدي يعني افتكرت ان ممكن يعني نوصل لحد معين، خلاص احنا كده لا مش حد معين. هو لو العيان مات بقى هتعمل ايه؟ هتجيب الادرينالين وتحقنه في قلبه. انتوا نسيتوا الاسعافات الاوليه. يا خبر اسود، هندخلكم CPR. انا لو مني ادخل عيانين ايوه لو في الانتركوستال سبيس، صح بس احنا مش فاكرين تديله في قلبه. يعني اصل الامرجنسي دي في الجلديه يعني ربنا يعافينا يعني. وبعدين حاجه دكتور احمد بيه. ايوه يا حبيبي اتفضل. بالنسبه للادرينالين في امبولات فيها ربع مللي جرام في السنتي، يعني شكلها بالضبط. هي في ربع في 1 مللي. هو بص، هو في بقى يعني في اصلا لايف سيفنج كيتس، وفي بعض شركات الادويه بتعملها والمفروض تبقى جاهزه، يعني حتى المعايره وجاهزه في السرنج على انك تدي. وفي طبعا الجنود في الحروب لا والناس انا قصدي يعني اللي في السوق في الصيدليات في الربع مللي جرام برضه موجوده، شكل ال1 مللي بالظبط، عشان قصدي يعني الدكتور يبص عليها. ما انا عشان كده جبت الصوره اهي، انا علشان كده حطيت دي اهي بالظبط، في زيها بالظبط ربع مللي جرام بالظبط. لا هي دي. وخلوا بالكم معلومه تانية، ان الادرينالين بيبوظ بالضوء، فالادرينالين ده لازم يتلف في ورقه كده. انا بعمل كده والله. انا في درج المكتب بتاعي لافف كام امبول ادرينالين في ورق، وعامل زي اللي هو ايه مبرشمه كده، لانه بيبوظ من الضوء، لازم يدنه مستخبي بعيد عن الضوء. فما تدنكش حطه مثلا في الثلاجه او غلط يعني، فاهم؟ لفه في ورقه وعينه في حته انت عارف هي فين، يوم ما اجري وانت اللي هتعرف تجيبه. تمام. ده مهم يعني. طب دكتور انا افرق الانافلاكسس من السينكوب بالبلس؟ يعني السينكوب
لو في براديكارديا يبقى احنا كده بازوفيجل، لكن لو تاكي يبقى احنا انافلاكسس. بصوا بقى، كلمة سينكوب دي كلمة عامة، في كاردياك سينكوب وفي نيورولوجيكال سينكوب. الكاردياك سينكوب هو ده اللي يهمنا اكتر شويه، اللي هو ايه؟ الفازو فيجال اتاك، ده اللي بنشوفه يعني اكتر في شغلنا، الفازو فيجال اتاك والانافيلاكسس لا قدر الله. الفازو فيجال اللي هو العيان اللي بيخاف من الحقنه، وده بتشوفوه كتير، يمكن اكتر من الانافيلاكسس بكتير. ده كل يوم احنا فيه ده. تيجي تحقن العيان من خوفه من رعبه، تلاقي العيان جاله الفيجال تون قفش على قلبه. افتكرها كده، قفش على قلبه الفيجال تون. فالعيان ده هيحصل له ايه؟ تاكيكارديا ولا براديكارديا؟ براديكارديا. فالعيان ده تحط ايدك على البلس، هو داخ وقع منك فعلا، مش بيمثل يعني. فانت تفرق منين؟ هتحط ايدك على البلس هتلاقي برادي كارديا، خلاص. والبلاد بريشر بيبقى واقع برضه. ده تعمل له ايه؟ ده تنيمه وترفع رجليه علشان الدم يوصل للفيتال اورجنز، وتعامل بقى. يعني في ناس بتلسعه، يعني انت لازم تديله سمباثيك تون مش بتلسعه يعني بنعذبه لازم تديله سمباثيك تون. في ناس بتقرص، في ناس بتجيب كحولة على مناخيره كده تشعوطه، والناس البلدي بيقول لك شمموا بصلايه. صح، هما بيشمموه بصلايه ليه؟ عشان السمباثيك تون يشتغل عنده، يقوم يغلب الفيجال تون، يقوم يعدي البراديكارديا اللي موجوده، يبقى العيان ايه؟ يرجع بقى للبتاع ويبدا يفوق والبلاد بريشر يتظبط. ده اللي هو الفازو فيجل ده. فتعرفوا ازاي؟ ابسط حاجه بالبلس براديكارديا، لان المانجمنت مختلف. لكن العيان الانافيلاكسيس ده انا قلت لك اهو، ده عيان بيغرق، ده بتلاقي السكريشنز طالعه كده، وبتسمع صوت الخراويش جوه صدره وديسنك، والعين ممكن تلاقي ضياريه اون كاوتش، والبلاد بريشر مش عارف اقيسه، والما فيش، وتاكي كارديا، او مش قادر احس البلس، مش فيري ويك او تاكي كارديا. فده لا، ده حدوته تاني، ده هتجيب الادرينالين بقى وتشتغل. لا لا لا، انتوا كده خضتوني، ده انتوا محتاجين نرجع بطنه تاني. طب يا دكتور، ايه يعني من خبرتك كده، ايه الحاجات اللي بتتحقن وكومن معاها يحصل انافلاكسس؟ احلى سؤال، احلى سؤال اللي بتقول لي نحنه قد ايه يعني ادرينالين ولا العين هيموت ايوه، يعني الماكسيمم دوز كام؟ حنين لحد ما يفوق. بصي، انت لازم تبقى متوقع الانافيلاكسيس، وربنا ما يكتبها على حد فيكم، لان لو حد فيكم شافها وعاصرها في عيادته صدقني هيكره الطب، هيكره الطب وممكن. فانت لازم تبقى متوقع ده، وانت بتحقن كوكتيلات ميزوثيرابي وحاجات كتير، فبالتالي انت يعني لازم تبقى مستعد. ما اقدرش اقول لك اكتر حاجه تعمل ايه، بس يمكن الميزوثيرابي، يمكن الميزوثيرابي. طب دكتوره اقدر شيماء افويد ده بان انا اعمل يعني بري الرجيك تيست، اعمل اي قبل كل مره بقى احقن لازم اعمل تيست ولا ايه؟ الانافيلاكسيس دوت all of sudden reaction، وعلى فكره ملوش علاقه بدوز الدواء، ملوش علاقه بالدوز، هتدي كتير ولا هتدي قليل. بصوا الفكره ان هنا طب يا دكتور معلش، في عيانين اصلا ما ينفعش بيتهيألي اللي هو البري سنسيتيفيتي تيست ده، لان في عيانين اعراض، يعني سمعت حالات كتير ان خدت الحاجات دي كذا مره قبل كده وحصل لهاش حاجه، وفجاه زي ما حضرتك بتقول كده حصل لها من المره دي، ملهاش يعني هي علاقه ما حصلهاش منها حاجه. ملهاش علاقه بالدوز، ده all sudden التيست reaction. ملوش برضه. لا، بيسموه التست ملوش رول، بدليل ان في ناس ما جاتلهاش يعني خدت الدوز دي قبل كده كذا مره وما حصلهاش حاجه، وجات لها فجاه في المره دي. idiosyncrasy ايوه ملوش قاعده محكومه. ف يعني بصوا الفكره كلها ايه بقى؟ بليز بي سيف. شفت الصوره اللي انا جايبها لك دي؟ الصوره دي معبره جدا، فهي عجباني. فرجاء ما تروحش تشيل اثقال وانت كده، خلاص. مش معناه انك ما تحقنش، انا بقول لك العيادات بتاعتنا اسمها عيادات الجلديه والتناسليه والحقن، ده عفوا يعني ده شغلك، نص شغلك حقن، بس تبقى فاهم ومتوقع الأسوأ اللي هو بيسموه الورست كيس سيناريو، لازم تبقى انت في دماغك ومدرب عليه.
هو مدرب عليه، عارف يوم ما تقع الفاس في الراس هتعمل ايه بس، واشتغل، وربنا يا رب يسترها علينا كلنا. هي العمليه دي ملهاش كبير، ما فيش كبير. فانت تبقى مأمن نفسك. انا لو طلعت من محاضره النهارده بدي، انا كده كسبان كتير قوي. خلاص. واعتقد كلنا كسبانين، احنا كلنا بنفكر بعض وكلنا بنتعلم من بعض. طيب يا رانيا هنكون في الامان. طيب يا رانيا ماشي. دكتور معلش بعد اذن حضرتك بالديرما بين لو هعمل الميزوثيرابي برضو نفس الريسك، ولا حضرتك بتتكلم على انترليجنال؟ لا انت بتحقن على الانجكشن الشوتر. عاده المشاكل دي بتحصل مع الشوتنج، مع حاجه دخلت في البلاد ستريم بالعربي. لكن الديرما بين والحاجات دي ما اعتقدش. بس اوعى يكون سؤالك افهم منه ان انت مش هتحقني وهتشتغلي ديرما بين بس، تبقى مشكله. لا هم دلوقتي معظم الدكاتره بيقولوا في الميزوثيرابي خليك في الامان واعمله بالديرما بين، لكن طبعا الستيرويد والكلام ده لا. هو صح فبالظبط كده. انت اوعى تتنازل عن جزء من شغلك علشان to be just safe يعني. وعلى فكره هي دي مشكله في مجتمع الجلد عموما واطباء الجلد، ان هو معظمهم اختار هذا التخصص انه بعيد بالعربي عن الدوشه، وبعيد عن الطوارئ، وبعيد عن الوجع القلب والكلام ده. ودي حقيقه لازم نعترف بيها. يعني ما تلاقيش حد جلديه اختار التخصص الا بنسبه 90% كده. صح ولا انا غلطان؟ الكل بيحط في الكونسبت ده، انا مش عايز وش، انا مش عايز طوارئ، انا عايز كولد، تخصص كولد حلو كده، نقعد مع بعضينا كده في العياده وبتاع. لكن هو على فكره مش غلط، بس الحد الادنى من الممارسه الطبيه لازم تبقى عند حضرتك، وهي انقاذ الحياه. والا هو ايه قيمه حضرتك في المجتمع والدنيا؟ الله. هو انت لو جالك عينه بتولد ما تعرفش تولدها في الامرجنسي، انا بيتهيألي يبقى خطأ كبير. اوعى. ما هو سنه الامتياز، الدرمغه اللي احنا اتمرمغناها فيها دي علشان كده، علشان ان انت حتى في حاله امرجنسي تعرف تتصرف يا اخي. مش هقول لك تولدها على احسن ما يمكن، بس هتعرف تتصرف، اكيد مش هتضرها يعني. كذلك في حاله انافيلاكسس زي النهارده كده، اكيد تعرف تتصرف. وما تقعدش تغني او يعني تلطم جنب العيان، انت لازم تتصرف. والا الفرق بينك ايه وبين اي حد تاني؟ فانت طبيب والكلام ده مهم. والسي بي ار وما ادراك والحاجات دي لازم تبقى انت، مش هقول لك متمرس، على الاقل مارستها وانس بير لايف، يعني مره في حياتك يا اخي تكون مارستها، علشان ما حدش عارف بكره في ايه. ادينا حتى شفنا الكورونا وده تيست، وزمايلنا كتير جدا يعني في الجلدية ربنا يحفظهم يا رب ويسلمهم ويعافيهم، دخلوا مستشفيات العزل وهو ميح يقول لك ما انا مش عارف حاجة في البطنة، بياخدونا ليه؟ ايه الوزارة الغبية دي؟ وزارة الصحة بيحطونا ليه؟ ما هو يا سيدي احنا في حالة امرجنسي، مفيش كوادر طبية، هنجيب منين؟ هنجيب حد بيبيع فول علشان نحطه في، هنجيب اي دكتور يطلع جلد، يطلع باثولوجي، يطلع طب شرعي، اهو كلهم خريجين الطب البشري، والمفروض يعني يكونوا درسوا الحد الادنى من الاسعاف الاولي والكشف بالسماعه والبالبيشن، والعيان ده نكشف على صدره نسمع خروشه في صدره ولا صدره سليم، يعني ده بيزك يعني. طيب نرجع لمرجوعنا بقى علشان احنا طولنا. كيناكورت ولا حاجة تانية؟ في الحقيقة مفيش حاجة تعادل الكيناكورت، لكن احنا هنا هنتكلم بالموضوع بالدراسات. لا يا دكتورة هبة، طفل هنحقن نص أنبولة، أمال أنا جايب الجدول ده ليه يا دكتورة؟ ما هو أولا أنت عمرك ما هتحقن طفل، أنت هتحقن كل شغلنا دايما بعد الأدلت اللي هو النص، بعد الجدول 12 اهو. لكن انا جايب لك الجدول ده ان كيس حصل ده معاك. فتقريبا الطفل مثلا 4 سنوات ل6 سنوات فوزنه 20، فهتدي له 0.2 من الملي، 20 شرطه على وحده الانسولين. عيان اكبر شويه، طفل اكبر شويه، تدي له 3 من 10 من الملي، وهكذا لحد ما توصل للادلت دوز اللي هي نص ملي. البديل مش الساينوكورتين بقى، ما اقصدش. احنا جات لنا فتره الكيناكورت از مولكيول مش موجود في السوق، لا هو ولا البدائل الجينيركس. يعني احنا عندنا في مصر في
اللي هو كان في حاجه اسمها بتاع شركه ايبكو، الابيليريفين، واستخدمناه وما زلنا بنستخدمه ومش بطال جيد يعني. لكن انا بقصد المولكيول نفسه. يعني احنا جينا في فتره ولا في كيناكورت ولا في ابيليريفين، فنحقن ايه رايك في الديبوميدرول؟ الديبوميدرول ممكن يتحقن على فكره، اللي هو الميثايل بريدنيزولون اسيتيت. طب بنحقن قد ايه؟ على كلام المصنع، هو ده كلام المصنع، من 20 ل 60 مللي جرام بير سيشن، على عكس الكيناكورت اتفقنا ان هو الماكسيمم 30 وانا اي دو بريفير 20. لكن يعني ده كلام المصنعين. طب اشمعنى الديبوميدرول؟ لان التراي امسينيلون والميثايل بريدنيزولون تقريبا لهم السيم ايكويفالنت دوز. الجدول بتاع الكورتيزون والايكويفالنت دوزز ده اللي احنا درسناه، ارجع كده بس للذاكره هتلاقي نفس الايكويفالنسي ده، فيقال انه ينفع. طيب الديبروفوس انا ما عنديش خبره بيه وما عنديش علم بيه وما اعرفش في بيبرز اتعملت عليه ولا لا، to best of my knowledge. في ناس بتحقن ديبروفوس، ولكن احنا بنحقن ديبروفوس في حاله عجز الكيناكورت. انا ما جربتش وما اعرفش وما عنديش اكسبرتايز وما فيش بيبرز بتقول. الديكساميثازون، في ناس بتحقن ديكساميثازون اللي هو امبولات الديكسا او الفورتالكورتين. انا ما اعرفش، انا ما جربتش، انا ما فيش بيبرز اعلم بيها، العلم عند الله. فانا جايب الكلام ده لان في ناس بتكليمز ان ده may be beneficial، بس اعتقد الايفيدنس بيزد ساينس مش مظبوط هنا لسه. احنا ممكن نكتفي بموضوع الاستيرويدز الويبينار ده، والمره الجايه نكمل الانتراليجنال ثيرابي لانه موضوع دسم جدا. فانا هقف عند هذا القدر وهستنى اسئلتكم قبل ما نقفل الويبينار لان الناس هتهنج، فكفايه كده عليكم. تمام يا دكتور. هو ناقص بس يا دكتور جزء بتاع ان التركيزات المختلفة حضرتك كنت قلت عليها هتقولها، يعني في السكالب مثلا الحقن التركيز غير الفيس. لا انا ما قلتش كده، انت بتحقن تركيزات مختلفه according للباثولوجي اللي انت بتتعامل معاه، للباثولوجي. يعني انا لما اجي اتعامل مع روبيشيا ارياتا الباثولوجي بتاعها بيقول احقن 5 مللي جرام لكل ملي. طيب لما اجي احقن اكني سيست الباثولوجي بيقول ده رينج بيتراوح من 2 مللي جرام لكل ملي اب تو 10 مللي جرام لكل ملي على حسب حجم السيست واللوكيشن. طب انا بحقن مثلا جرانيلوما فاشيال 5 مللي جرام، طب انا بحقن باثولوجي زي الكيلويد يبقى بحقن 40 او 20 مللي جرام لكل ام ال. حتى يا دكتور لو الكيلويد في الفيس برضو احقن تركيز عالي؟ لو في الفيس اه وهو كيلويد اه مش الباثولوجي كيلويد حضرتك، ده تمام. باثولوجي هنحقن. بس انا from wise point of view مش هحقن ال 40 مللي جرام او اللي هو as such في الفيس، هحقن ال 20 لان انا عندي مجال اتحرك فيه. ليه؟ لان الفيس يعني ممكن يحصل ديفيوجن، ممكن يحصل هايبوبيجمنتيشن اوف كوزموتيك كونسيرن، فهبتدي بال 20 مللي جرام في الفيس. نفس فكره الاكني سيست، لو عندي اكني سيست في الفيس ما انا عندي رينج من 2 لحد 10، فمش هبتدي ال 10 مللي جرام، هبتدي ب 2 3 5. لو عندي بقى سيست هيدرادينايتس هنا قويه لا ممكن ادي 10 من البدايه على طول. فهو السايت يفرق برضه، بس يعني within range of pathology. فالرينج اوف باثولوجي هو الاهم. طيب how to avoid الاتروفي بقى في الحقن؟ طب طريقة الحقن يا دكتور حضرتك هشرحها المرة الجاية ولا دكتورة حنان دي واحدة وهرجع. how to avoid الايه يا دكتورة؟ الاتروفي اللي هو السايد افكت. يعني انا امتى اتوقع ان ممكن يحصل اتروفي من المال يوز مثلا، او ان انا دخلت سبكيتينيوس او كونسنتريشن عالي يعني؟ بالظبط كده. how to avoid الاتروفي ان انت تافويد اي خطأ تقع فيه. اول حاجة انك تحط كونسنتريشن مش ملائم للمرض. عندك الوبيشيا ارياتا بتحقنها 10 مللي جرام، ليه؟ عندك اكني سيست بتحقنها 10 او 15 مللي جرام، ليه؟ فبتدي كونسنتريشن مش موازي لحجم الباثولوجي والمرض اللي عندك. ده اول خطأ. تاني خطأ بتحقن كمية كبيرة، يعني بتحقن كتير، مش كونسنتريشن عالي، انت بتحقن كتير. تالت حاجة الليفل، انت بتحقن فين؟ يعني الباثولوجي بتاعك في الدرمس احقن في الدرمس،
الباثولوجي بتاعك في السبكيوتينس احقن في السبكيوتينس، لكن ما يكونش الباثولوجي في الديرمز واحقن سبكيو، هيحصل اتروفي معايا. فكل ده هو الحاجات اللي تمكنك من الافويد الاتروفي، يعني ان انت تافويد السايد افكت، ان انت تعمل اللي هو الكلينيكال اكسلنس اللي هو احنا بنقول عليه من الصبح، اللي هو شغلتنا هنا، ان احنا نحاول نعمل الاكسلنس as much as we can. دكتور can be given in children. نعم. سؤال تاني. دكتور حضرتك طريقة الحقن والحاجات ديت حضرتك هتشرحها المرة الجاية ولا؟ ان شاء الله لما اجي احقن كمان في الميزوثيرابي انا عرفتكم طرق. والحاجات السبكوتينيوس انتروليجن سترويد زي ايه سبكوتينيوس يعني؟ زي سبكيوتينس جرانيولوم يا دكتور حامد. طيب بالنسبة للأطفال احنا بنحقن فيهم من أول سن كام؟ I mean can be given in children. دكتور اي سن يا دكتورة حنان؟ تمام. دكتورة روزان تتفضل، قولي يا دكتورة روزان. I mean for children can be given. ايوه يا جماعه احنا بنعمل باثولوجي، مفيش سن regardless any age. ما انا بيجي لي طفل صغنن وعنده هيمانجيوما كبيره وبحقنه، ايه المشكله؟ مش في باثولوجي انا بحقن، في باثولوجي ولا مفيش؟ انا بحقن. فهو line of treatment regardless الايدج. بعد كده يا دكتور احمد. اتفضل. الدكتوره احلام بتقول هل ينفع ندي ايزوتريتينوين لحاله اقل من 16 سنه؟ هو FDA ابروفد من 12 سنه فما فوق. الدكتور مين اللي لو بيسال؟ سمحت يا دكتور. اتفضل. لو سمحت يا دكتور كنت عايزه اسال حضرتك على ليجن كده، عشان بس راي حضرتك فيها ايه؟ ابعت حضرتك واتس ولا على التليجرام ولا فين؟ على التليجرام ابعتي. حاضر، انا اول ما ببقى فاضي والله برد على الحالات، بس ابعتي صور جيده وهيستوري محترم، كلينيكال اكزامينيشن، الثلاثه ايتمز دول ابعتيهم. اوكي شكرا يا دكتور. تحت امرك. بعدين يا دكتور احمد. اتفضل. هو حضرتك دلوقتي هل المده الكافيه بتاعه الماده الفعاله اللي انا بحقنها اكيد بتفيدني؟ يعني انا دلوقتي لو جالي مريض عنده الوبيشيا رياتا وكنا بنحقنه مثلا كميه كبيره مثلا 10 مللي جرام وكده وكل اسبوع او كل اسبوعين، فلازم اعرف هل الماده الفعاله اللي بتبقى في جسمه دي بتبقى وش اوت بعد قد ايه؟ يعني مثلا شهر، هل بتفضل الماده الفعاله موجوده شهر، اسبوعين، 3 شهرين، عشان ابقى ابدا احقن تاني في الفتره ديت، بحيث لو جالي اعرف اتعامل معاه. بالظبط كده. بص انت في الحقن اللي هو التراي امسينولون اسيتونايد نقدر نقول ان مدى او مجال اللي انت حقنته بيستمر من 4 اسابيع ل 6 اسابيع. علشان كده تكرار الحقن كثيرابيوتيك لاين كثيرابيوتيك انترفنشن بيبقى في الفتره دي. يعني انا لو هحقن على الوبيشيا رياتا هحقنه ومش هحقنه تاني الا بعد مثلا شهر 4 اسابيع. وطول الفتره دي هو شغال بالسستند ريليز لايك افكت اللي انا قلت عليه يا علي. خلاص، فبالتالي انت بتبقى فاهم الفتره دي. فلو انت بتاخده لدراسه معينه، المريض ده عايز تدخله مثلا تنرول هم في دراسه او حاجه، بتامن نفسك وبتقعده شهرين بدون اي علاجات بعدين تشتغل عليه. لكن لو هو جاي لك من طبيب زميل وعايز يكمل علاج معاك، بتساله انت اخر مره اتحقنت امتى؟ من اسبوعين؟ لا، طب تعالى لي بعد اسبوعين عشان نحقنك تاني. طب دكتور معلش سؤال، لو احنا عندنا بيشنت وعنده كلويد واخد مساحة كبيرة من الجسم والأنبول مش هيكفي، نفضل ان احنا نحقنه من غير تخفيف على كذا مرة، ولا نخفف ونحقن كله في يعني في كذا سيكشن؟ يا دكتورة انت معايا من الصبح في المحاضرة دي ولا لا؟ من الأول احنا قلنا نحقن أكتر من فايل، مش هنكمل الفايل كله، احنا قلنا الكلام ده. ما انا عارفه، ما انا بسال حضرتك لو الفايل ده مش هيكمل الليجن كبير جدا فاحقن بدون تركيز عشان انا عاوزه يحصل اتروفي، فاحقن جزء اللي على قد ما يكفي الفايل مثلا والباقي ابقى احقنه في جلسه ثانيه، ولا اخفف واحقن كل الليجن؟ تخففي ايه؟ انت بتتعاملي مع حاله ايه اصلا؟ لو هو كلويد مثلا بيرن وعامل كلويد مساحه كبيره. جميل. الكلويد بنحقنه بتركيز كام؟
احنا ما بنخففش بالكلويد. لا ممكن نخفف، احنا بنحقن من 20 مللي جرام ل 40 مللي جرام. 40 مللي جرام يعني الساتش بنسحب ونحقن زي ما انت بتقولي، لكن ممكن نحقن بتركيز 20، يعني اخد 10 يونت على سرنجة الانسولين و10 يونت زيهم ايه صلاين، فاهمه؟ على حسب حجم الكيلويد ومكانه. يعني انا هحقن كيلويد في الفيس زي ما زميلتنا لسه سائله من شويه، اكيد هحقن بتخفيف، مش هحقن الساتش في الفيس، علشان انا برضو ايه اخاف من شويه هايبوبيجمنتيشن او حاجه في الفيس، فاحقن 20 مللي جرام. يعني بغض النظر سواء هنحقن 20 مللي جرام بتخفيف او 40 مللي جرام بدون تخفيف، انا مش هتعدى 3/4 الفايل في السيشن الواحده، وبقيه الاجزاء المصابه هاجلها للسيشن اللي جاي. يعني نقسم الليجن على كذا سيشن. قسموا لكن ما تحقنش في سيشن واحده كل الكميات دي. ماشي، شكرا. دكتور بقية الفايل بقى صالح قد ايه ونشيله ازاي؟ والله بصي، هو يعني انا شخصيا احنا ما فيش ارخص من الحدوته دي اللي هو الحمد لله الابل ريفين او الكيناكورت، دي حاجات رخيصه يعني. فانت انا شايف ان انت مجرد ما شلت الكاوتشه وحطيت سن الابره، تمام، طيب حابب تستخدمه تاني ما تشيلش السن بقى، زي ما بنعمل كده في الحاجه، بندخل السن تمام ونسيبه، ونجيب السرنجه نسحب اللي احنا عايزينه ونفك ونسيب السن ده موجود شويه، او انك تشيل السن وتحط كحول وتقفله ببلاستر معقم وتخليه الفتره بتاعته. هو بيقعد كتير يعني ملوش اكسباير، يعني هو ما هواش زي البوتوكس انه لازم في خلال اسبوعين ولا 3 ولا شهر انه مثلا يبوظ ولا يحصل له حاجه. لكن هي الفكره في الكونتامينيشن، انه ممكن الفايل ده يبقى سبتك منك او دخل له بكتيريال كونتنت فيأثر على مريض بعد كده. فقدر المستطاع ان قدرت يعني ترمي وتجيب فايل جديد يكون احسن، لان هو رخيص، هو تشيب ماتيريال. ما قدرتش على الاقل تعقم الكاوتشه وتقفلها بمكان الانسيرشن بتاع النيدل بلزقه معقمه جديده، وتبقى تفكها لما تستخدمها الاستخدام اللي بعده. لكن اللي بيتكسر ده لا نرميه خلاص، اللي هي فيه اللي بيتكسر مش بكاوتش اصلا. لا اللي بينكسر ده ترميه طبعا، هتعملي بيه ايه؟ نرميه انا ولو بتكلم على هنشيل الكاوتش في الثلاجه ولا بره لو هيشيله لو العيان اصر؟ لا بره، هو الكيناكورت مش محتاج ريفريجريتور. طب تمام. السؤال الثاني حضرتك قلت في السكالب نبعد عن حتت معينه، هل في اي حاجه ممكن اعملها يعني كتامين ليا وانا؟ انت راجل شوتر، لما تيجي تحقن يا عم الشوتر بتعمل ايه؟ بتحط الابره وبتسحب تاسبريت على قد ما ايه تقدر الاول، ما تحقنش على طول، وتاسبريت وتستنى شويه. يعني في ناس بتاسبريت ما لقاش بلد جه فيقوم حاقن، لا اسبريت واستنى شويه. ساعات بتبقى انت جنب ارتريول صغير او حاجه والبلاد مش بيطلع على طول في السيرنج باك، يعني انت فاهماني؟ فبتاسبريت حبه وتصبر شويه، ما لقيتش بتاع خلاص يبقى انت كده سيف وابتدي احقن. هي الفكره كلها في الريتروجريد امبولايزيشن يعني. تمام، شكرا يا دكتور. تحت امر. الدكتوره رانيا مصطفى حاله دايابيتك وعندها سيستيك. الله على اللي هو الطبي لما بيتكتب بالعربي بصراحه بكون سعيد، يعني كاتبه دايابيتك سيستيك اكني. والله يا رانيا انت تستاهلي جائزه الاوسكار. وعاوزه اعمل لها انترا ليجن ستيرويد، هل ممكن يحصل فلير اب بسبب البص الموجود ولا مش ممكن يصير كده؟ بنعد حتى 6، مش فاهم حاجة. طب هي دايابيتك انت خايفة يعني تحقنيها ستيرويد فبالتالي يحصل لها مشكلة ولا ايه؟ انا مش فاهم. ما هو لاين اوف تريتمنت عادي، ولا يحصل فلير اب لحالة الدايابيتس نفسها؟ المناطق اللي بتجنبها في السكالب، بصي من يعني من هنا كده وانت طالع، سواء هنا حوالين العين او حتى ورا، بيبقى الفاسكولاريتي عاليه هنا والانستوموزيس عالي شويه. حد عنده اي سؤال في اللي قلناه قبل ما نقفل الويبينار؟ اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا.
استاذن حضرتك يا دكتور بس في سؤال. اتفضلي. دلوقتي لو مثلا طفله صغيره او يعني حد عنده الوبيشيا ارياتا وحسيت ان السكين بتاعه زي سين او اتروفاي، هل ده كده كونترا انديكيشن ان نعمل انتراليجنال كورتيكوستيرويد؟ والله بصي، هو انا تعالي بقى نقول حته ايه، نحور السؤال شويه. نقول الانتراليجنال ثيرابي في البيدياتريك بوبيوليشن او في البيدياتريكس عموما. بصراحه انا مش من انصار انك تلجا للحقن في الاطفال قوي وبسرعه وانك تاخد الديسيجن ده، مش علشان الهازاردز ومش علشان حاجه على فكره، علشان ان الاطفال دول بيجي لهم تروما، سايكيك تروما. ده انا رحت للدكتور ابو حقنه، ده انا رحت للدكتور اللي اداني حقنه، ده انا مش، ده انا كاره الطب وسنينه. وبعدين انا اتكلمت في الموضوع ده قبل كده وقلت ان احنا على قد ما نقدر في البيدياتريك بوبيوليشن تتعامل بالليست انفيزيف بروسيدرز. انت هنا بتعمل سايكيك تروما للعين ده طول حياته، ده الطفل بيتعرض للتروما ده وهو صغير، انسى بعد كده. فيعني قدر المستطاع ان استنفذت كل الحلول من التوبيكال، من التريتمنت اندر اوكلوجن، لكل ده وبحقن. لكن لازم تاخذ يعني عارف اللي هو ايه، صبرك شويه في العلاج في الاطفال، وتبقى محنك شويه وتعمل تريتمنت اندر اوكلوجن على الاقل. فانا لو منك في سين سكين وخايف، اعمل تريتمنت اندر اوكلوجن الاول، وبعدين لو العيان ما استجابش ولا بتاع خلاص بحقنه بقى. تمام، يعني انا ما اخافش هنا من يحصل اتروفي اكتر، مش في لا مش هيحصل اتروفي، بس خليك حكيم. انت هتحقن الوبيشيا ارياتا في طفل، مش هتدي الستاندرد 5 مللي بتاع الكبير، 5 مللي جرام، اديله 2.5. خصوصا ان في ريبورتس بتقول ان الدوز دي اصلا افكتيف في الكبار كمان. يعني عمنا جيرو شابيرو مطلع بيبرز بكده ان 2.5 مللي جرام بير ام ال ده افكتيف في الالوبيشيا ارياتا. هو بيقول كده، هو بيحقن كده، ما بيحقنش 5. فلا، يبقى انا مش هحقن الطفل كمان 5، يبقى هحقن 2.5. يبقى في الحاله دي هستنفذ كل الحلول قبل الحقن، هعمل تريتمنت اندر اوكلوجن، ولو نويت احقن بتركيز اقل اللي هو النص. سؤال يا دكتور احمد بيه. اتفضل يا حبيبي. بالنسبه للاي براو طبعا يعني غير مسموح احقن فيه انتراليجنال ستيرويد؟ لا بنحقن، بس خلي بالك من حته الايه، الريتروجريد امبولايزيشن، هي دي الخطوره بس. لكن احقن، وخلي بالك من حته الديفيوجن وحته الكاتاراكت فورميشن والجلوكوما. يعني انا لو هحقن عيان في المنطقه دي، انا بعمل ايه بقى؟ لازم اخد اوفثالمولوجيكال هيستوري منه. هو انت عندك مشاكل في النظر؟ هو انت عندك اي هيستوري؟ يجي لك عيان يقول لك يا بيه والله ده انا عندي ميه بيضاء والدكتور قال لي استنى ما تستوي وبشيلها لك بعد سنه، ما تحقنوش. لو عيان عنده جلوكوما وبيتعالج ما تحقنوش، لان الاسترويد قرب المكان ده هيرفع من الريسك اوف جلوكوما والريسك اوف كاتاراكت والريسك اوف ريتينال ديتاتشمنت لو العيان دايابيتك. فيعني مش ممنوع، مش ابسوليوت كونترا انديكيشن انك ما تحقنش هنا، احقن بس في عيان سليم ما عندوش مشاكل في عينه. ولما تحقن صح، يعني تبقى شاطر دارس اناتومي وعارف انت بتحقن فين، ما تبقاش تروماتايزنج للعيان وتخاف برضه من حته الامبولايزيشن. دكتور لو سمحت ممكن سؤال؟ اسالي يا دكتوره ولاء، اتفضلي. الدايليوشن بالليدوكين بنفس الطريقة ولا بنفس طيب الطريقه. طيب معلش سؤال كمان بس انا اقول لك على خبرتي، انا ما بعملش ده. يعني انا بنقل حاجات من الليترتشر ان الليدوكاين كليترتشر اتس اوكي، بس انا ما بعملش ده، لان دايما في الاجراءات اللي زي دي بخلي البين يدايركت مي. هو احنا ليه ما بنعملش تخدير قبل البيلينج مثلا؟ نفس الفكرة. البين بيدايركت مي از ا فيزيشن. يعني ممكن لو العين تفاعل مع الالم قوي بشده، جايز انا غلط، جايز انا داخل بالسرنجه في حته غلط، جايز في مشكله، اقف ادرس اموري. لكن حته وجود الانستيزيا في الانترفنشنال الحاجات اللي زي دي مش حلوه قوي. تمام يعني البيشنت بيست انترست قوي يعني. تمام. طب معلش سؤال تاني، حالة الأكني سيست حضرتك حقنتها جلسة واحدة ولا بنحقنها أكتر من جلسة؟ الصوره دي كانت قبل وبعد جلسه، لكن ممكن تحقن اكتر من جلسه، وعلى حسب التركيز اللي انت عامله وحجم السيست وحجم الانفلاميشن فيها.
لكن الصوره اللي انا عملتها دي كانت قبل وبعد بوان سيشن. تمام، شكرا لحضرتك. عفوا. اي سؤال يا جماعه؟ في ناس على الشات. الله يخليكي، الله يخليكي يا دكتور، الله يكرمكم. اكمل جلسات الحقن مع البريجننسي ولا اوقف؟ والله كلام جميل. انت هتحقن ايه؟ هنرجع. بص، البريجننسي ده علشان تبقى خبير فيه لازم تبقى قاعده حلوه قوي. ريسك فيرسس سان بينيفيتس. انت هتستفاد ايه ومخاطرك ايه في اي حاجه. وعلى فكره قاعده الاف دي اي اللي هي قلتها لكم قبل كده في محاضره، اللي هو كاتيجوري A وبي وسي، الكلام ده تقريبا بدا يتلغى من الطب، وبداوا يرموا الكوره في ملعبنا احنا كدكاتره، ويقول لك انا هدي لك كل الداتا عن الدواء ده وكل الدراسات اللي اتعملت اثناء الحمل واثناء اللاكتيشن وانت يا دكتور خد قرارك. فبالتالي انت في الحمل ده انت هتستفاد ايه وايه المخاطر. فسؤالك هنا مش حلو، انت هتحقن مع البريجننسي ولا؟ السؤال هتحقن ايه؟ يعني الحالة ايه؟ هل تستاهل نحقن ولا لا؟ يعني لو كيلويد، لا يا سيدي ما تحقنش. ليه؟ ما هو الهازاردز ممكن يبقى قائم، ممكن، والبينفيت هستفاد ايه؟ يعني هتخف اثناء البريجننسي. طب ما تستنى لما تولد، ما هو الكيلويد مش هيكبر قوي يعني. طب ما انا ممكن اعمل ليزر مور سيف. لا، الكيلويد اكتف واريثيميتوس وهيكبر وما عنديش ليزر، يبقى احقن. فاهم؟ فانت بتوازنها كده، بتعمل القياس يعني زي الفقه كده، توزنها كده. لكن ممكن نحن حته الجرامايسين في الاكني سيست حلوه. يعني في ناس حتى بتحقن جرامايسين وانتراليجنال ستيرويد مع بعض. ممكن صوره قبل وبعد. حاضر، انا مش عارف يعني هرجع كتير قوي في الباوربوينت، بس تقريبا موجود. حاضر. المريض اهو، هو ده المريض الجميل ده. وده انا اشتغلت هنا 5 مللي جرام لكل ملي في الحاله دي. 5 مللي جرام لكل ملي اللي هو الستاندرد كونسنتريشن. اي سؤال؟ ايوه، السلام عليكم دكتور. احنا شايفين يا دكتور احمد بيه بخصوص الموضوع الانافيلاكسيس ده بصراحه موضوع مهم جدا ووارد يحصل لنا كلنا، وانا بالنسبه لي حصل لي 3 4 مرات مع عيانين. الله يخليك يا دكتور. طب ايه، احكي لنا العيانين حصل لهم ايه؟ انا في العكس فعلا تبص تلاقيه بقى عامل زي الرجل الاخضر، يبتدي يعمل يزوم كده، وشه سيفير اريسيما، ووشه يتخن 3 4 عيانين يا دكتور ملهم، ده انت راجل محظوظ قوي. والله عشان كده عارف حضرتك، والله من ساعه ما اتخرجت. معلش يا دكتور، الحالات نعم. الدكتور قال ان تقعد نحقن لغايه اما يا اما يضاي يا اما لا الحمد لله ما بيضايش خالص، الحمد لله رب العالمين. ليه بقى؟ لان انا عارف يا دكتور احمد بيه من ساعه ما اتخرجت وفي جيبي الادرينالين ده على طول في جيبي والله. الى انا قاعد في العربيه دلوقتي والادرينالين في الشنطه معايا. يعني من اللي انا شفته فعلا، فمهم جدا. لايف سيفنج خطير. النقطه الثانيه لازم. سعيد بمداخلتك دي، سعيد جدا، ويا ريت الساده الزملاء الافاضل اهو. يعني الدكتور مولى بيقول لك انا ماشي والادرينالين في جيبي. وعلى فكره والله زملاء كتير كده، الناس اللي واعيه في الطب والحريصه وعندهم مبدا الحرص قوي بزياده، بتلاقيه ماشي الادرينالين في جيبه فعلا. يقول لك ما انا ممكن اقابل انافيلاكسس في الشارع الحقه. يعني بجد في ناس كده والله، انا اعرف زمايلي كتير كده. بس انت على الاقل يعني خليك في العياده في العياده بتاعتك. طبعا. لا وفي شنطتي على طول والله يا دكتور احمد بيه. النقطه الثانيه برضو لما يبقى العيان بعد ما تديله الادرينالين يرفع طبعا رجليه اقصى حاجه يعني مهمه جدا. ولو يقدر يركب له كانيولا يعني يبقى خير وبركه يعني لو يقدر. الله بين الانجكشن والانجكشن يعني. تمام لان احنا بيحصل كارديو فاسكولار كولابس، فتلحق العروق قبل ما تهرب زي ما بيقولوا بالفلاحي كده. تلحق العروق، تركب لاين، ودي اساسيات الامرجنسي. العيان تفيتله والريسبيراتوري اير واي يبقى تمام، وتقدر راسه في الوضعيه اللي احنا عارفينها دي، وتركب له لاين او تسنطره لو عرفت، وتديله بقى ادرينالين لحد ما ما ربنا يعني يتولاك ويتولاك. طب دكتور احنا ممكن ندي الادرينالين سبكوتينيوس better than intramuscular عشان to be faster؟ لا
هو الفاستر اي ام مش سبكيوتينس. وبعدين المشكله في السبكيوتينس ان العين لما بيبتدي يريستور الكارديو فاسكولاريتي الكويسه بيحصل جش من الادرينالين اللي متخزن تحت الجلد، فممكن يحصل تاكي كارديا، وممكن العين يدخل في اكسترا سيستولز او مشاكل. فالافضل اي ام، الافضل ما كانش سبكيوتينس شغال يعني، بس الاي ام اتس بيتر. طب دكتور هو احمد احنا لو سمحت، بنحقنها في الساي، يعني احنا بنحقن في الساي انتيريور ولا بوستيريور؟ يعني العضلة ده فاستس لاتراليس حضرتك. يعني انتيريور. انترولاترال يعني اه lateral. مش طيب هعرف تمام. بقى. طب معلش، هو اللي هو الكيناكوت، يعني في ناس بياخدوه سيستميك بياخدوا الفايل كلها كاملة، فليه حضرتك بتقول بقى ان احنا ما ناخدش الفايل كلها كاملة في الانتراليجينال؟ والله السؤال ده انا كنت متوقع حد يساله لي بصراحه فعلا. بص يا دكتور، فكره انه ياخد الاي ام كامله اللي هو الكيناكورت، ياخد عفوا ياخد الاي ام كامله في حالات ايه؟ انت بتعالج ايه هنا؟ هل انت محتاج الكورتيزون بشكل سيستميك علشان تقضي على انفلاميشن سيستميك؟ فده حقك. طب ما احنا بندي يعني مش بس كده، احنا ساعات بندي ميجا دوزز اوف ستيرويدز حتى اورالي وانجكشن، بس انت عايز تكنترول ايه؟ لكن انت هنا بتعتمد على طريقه حقن بين قوسين sustained release and to be repeated، ودي المشكله. يعني انا لما بقول لك ما تحقنش اكتر من 3/4 الفايل، مش خوفا على العيان من المره دي، خوفا على العيان ان ده هيبتدي اول لبنه في السبريشن اوف اتش بي اكسس، وتيجي حضرتك بعدها باسبوعين او بثلاثه تقوم حقنه تاني، يبقى اللبنه الثانيه في السبريشن اوف اتش بي اكسس، اللبنه الثالثه خلاص بقى كوشنج. يبقى الخطر من الريبيت، والريبيت المتقارب، والريبيت ده الراجل هيحقن مره واثنين وثلاثه. لكن انا لما احقن الكيناكورت كله، بلاش احقن امبولين فايلين كاملين، بس انا بحقنهم وان شوت، وعلشان اسيطر على حاله حساسيه شديده في صدره او وات ايفر، خلاص انا في هدف عايز اوصل له، مش هكرر حقن الكيناكورت تاني بالشكل ده. هل شفت مريض بياخد كيناكورت حقن عضل كل يوم مثلا لمده شهر؟ ما هيدخل في مصيبه. معايا؟ دكتور لو سمحت. لا هو دكتوره، انت معايا؟ الدكتوره اللي سالت السؤال. ايوه يا دكتور، ايوه مع حضرتك. ايوه عرفت الديفرنس؟ تمام. مهم جدا، وكنت متوقع حد يسالني سؤال زي ده، بس انت سالتيني. دكتور احمد لو سمحت. شكرا. قولي يا دكتوره سهى، تحت امر. قولي يا دكتوره سهى. احنا لو تركيز اللي هو 2.5 مللي جرام، ده معنى كده ان انا هسحب 6 شرط واكمل الباقي سلاين؟ طب ما تضربي 2.5 في 1 وتقسمي على 40، اعمليها على الآلة الحاسبة وشوفي هيطلع لك كام يونت. هي طلعت 625 من 10,000. بس يبقى انا هسحب 6 يونت 6 او شرط 7 يونت او 6.5 يونت او 7 يونت، واسحب الباقي سلاين بس. تمام. يبقى هو ده التركيز اللي هو 2.5 مللي جرام لكل ام. هي فكره تمام. طرفين وسطين، واعملها وحولها ليونتس واسحب وكمل الباقي سلاين عليه. تمام، ميرسي خالص يا دكتوره. تحت امر. اي سؤال يا جماعه؟ اتمنى ان انتم تكونوا استفدتوا، وان شاء الله احنا مع بعض الويبينار اللي جاي نحاول يبقى في حالات كلينيكال بقى ان شاء الله. الجروب بتاعنا، الجماعه اللي بيعرضوا، الجماعه اللي بتوع الكلينيكال برزنتيشن، في مستويات هايله بدات اشوفها المره اللي فاتت. كان عرض اكثر من رائع، كنت اكتر واحد مبسوط بالحالات بصراحه رغم ان حالاتي، بس كنت مبسوط جدا بطريقه العرض وكاني بشوفها لاول مره. مهارات العرض دي لازم ان هي نشتغل عليها. فالويبينار اللي جاي ان شاء الله، ان شاء الله هيكون في حالات كلينيكال، وممكن نكمل جزء في الانتراليجينال برضه. اتمنى ان شاء الله هحاول طبعا الجزء ده يكون مسجل. معرفش الجزء القطع الاولاني هتبقى اتسجلت ولا لا. الجزء ده كويس وممكن نرفعه ان شاء الله على اليوتيوب لاحقا. شكرا جزيلا، اشوفكم على خير، وجود نايت لكل الناس. معلش يا دكتور احمد، معلش انا اسفه. ماشي.
طب قولي معلش خير. انا بس دخلت متاخره، معلش انا اسفه. انا كان عندي حاله بس زي الولد ده، وخدت ايزوتيتونوين وخفت خالص، بس فضل فيها يعني سكار، يعني هايبر اتروفيك سكار خفيفه جدا. حدت لها مم. اديت لها سكار وشيت كده لمده 15 يوم، تحسنت شويه. انا بعد كده اكمل ازاي؟ انا مش عايزه احقن بصراحه سترويد، حاساها مش مستاهله قوي يعني حاجه. يعني هي تحسها محسوسه بالايد، لكن مش يعني ايه، لكن بالنظر مش باينه. والله بص، يعني الانتراليجنال ستيرويد هو سلاح في ايدك تستخدميه او لا، انت الكلينيشن، انت اللي تقدر يعني تحكم استخدام هذا السلاح ولا لا. طب هل في طرق تانية؟ ممكن تعمل ابليشن بالليزر مثلا، ان انت تعمل CO2 ما ليزر. عنديش يا دكتور، معلش ما عنديش ليزر، مش افيلابل، يعني مش افيلابل. ممكن تعمل ابليشن سوبرفيشال ابليشن مثلا بالليزر. اذا مش موجود خلاص هنستخدم اللي هو السيليكون شيتس لحد ما توصل لنتيجه مرضيه. حاسه انه لا السيليكون شيت مش قادر، اهو الانتراليجنال معاكي. طيب حتى دكتور حل هي ثالث. بس محسوسه بس، لكن وانا مش هقول لك باينه اهو، بعيد. وانا ماشي. هقول لك بقى علشان يبقى جود نايت. هتستخدمي حقن الايه؟ الايزوبتين. الايزوبتين فيه ايه؟ فيراباميل. واي نوت ما تحقنيش فيراباميل؟ انت خايفه من الاتروفي بتاع الاسترويد؟ طب جربي حقن الفيراباميل اللي هو الايزوبتين، وده هنشرحه الويبينار اللي جاي. باذن الله. صح كده؟ ممكن. يبقى لو عندك امبول ايزوبتين، حد جاب لك ايزوبتين من الرعايه كده، اكسريه، وممكن تحقني الولد بدون تخفيف. احنا بناخد الايزوبتين بنحقن على طول، بنحقن على الاصابه، وده بيساعد في الهايبرتروفيك سكار. طيب عندك حل تاني؟ انا قلت اديتها فرصه توبيكال سترويد، اديت لها هيدروكورت، قلت لها تعالي بعد 15 يوم. ما هو انت عندك حل اهو، اللي هو السيليكون شيت، وحقن الفيراباميل، وحقن والتوبيكال الاسترويد، وحقن الابليتيف ليزرز، وحقن لا البوت تيجي، كمان لو لا نمت. تيجي على توبيكال فكره سترويد مثلا، توبيكال سترويد. اتفضل. انا اديت لها توبيكال سترويد، بقول هيدروكورت يعني لمده اسبوع 15 يوم. طيب انا ما شفتش الحاله، فمش هقدر اقول لك ده صح ولا غلط، انا ما اعرفش. ماشي، تابع الحاله ونتمنى لها الشفاء ان شاء الله. ان شاء الله. يا دكتور لو سمحت، هو السيليكون شيت ده يعني ليه تريد نيم مثلا او نجيبه منين؟ لانه مش موجود في الصيدليات، لا موجود. مستشفيات الجامعيه انا بس. ما اقدرش اقول لك تريد نيم لحسن تتحسب عليا، لكن موجود في كتير، وفي حاجات مصريه بدات تبقى موجوده مش اجنبيه. يعني يعني في موجود في الصيدليات؟ اصل انا اللي انا اعرفه انه موجود في المستشفيات الجامعيه بس. لا يا حبيبتي، موجود في الصيدليه، في براندات ليها تشيتس بتتباع، والشيت ده احنا بنقصه كده، بتبقى زي لزقه كبيره، بقصه على قد الجرح وايه، ونحطه. موجود في الصيدليات بيتباع. تمام. موجود شكرا. بقى، مش في مستشفيات الجامعه، موجود يا حبيبتي في صيدليات. موجود يعني، بس مش عايز اقول لك الايه الاسم التجاري. تمام، لان لو يعني كده، فاتمنى ليكم بقى ان شاء الله ان احنا نبقى يعني ان شاء الله مع بعض الويبينارات اللي جايه، وجود نايت للجميع. انا سامع. مسير حضرتك على المحاضرة الجميلة. بس سؤال، في الحالات اللي هي ممكن محتاجين ان احنا نعمل سيشنز كتيرة، نعمل ايه؟ جلسات كتيرة، يعني سيشنز كتيرة. الماكسيمم سيشنز اللي احنا ما نعديهاش بقى تكون قد ايه يعني؟ انا مش سامع حاجه والله، انا مش فاهم حاجه. جلسات استيرويد هنعمل ايه؟ علي صوتك شويه عشان نسمع. يمكن السماعه بس. الماكسيمم سيشنز للانتراليجنال ستيرويد كام يعني، او عادي يعني براحتي؟ لا هو مش براحتك، هو في ليميتس. انت بتحقن علشان توصل لنتيجه، فاكيد وانس وصلت لنتيجه مرضيه هتوقف الحقن، وممكن تستبدل الحقن بطرق علاج اخرى مكمله، لان هو الانتراليجنال ستيرويد مش السول تريتمنت لاغلب الحالات. يعني بنحقن، وبيبقى العين ده بياخد سيستميك تريتمنت وتوبيكال تريتمنت وفي ليزر ابلكيشنز وفي حاجات تانية كتير. فبالتالي انت بتحقن لحد ما توصل لنتيجه مرضيه، لكن مش هتستمر في الحقن الى مدى الحياه. وعينك على الاعراض الجانبيه، يعني عينك على الكالر، هل العيان ده بدا يطور هايبوبيجمنتيشن؟ عينك على الملمس، هل العين بدا يحصل فيه اتروفي؟ وانس حصل حاجه من دي هتبتدي تقف انت كمان. ففي حدود للشغل صراحه، سواء الكلينيكال ادفانس اللي العين بدا يحصل عليه،
او السايد افكت او الدروباكس اللي بدات تظهر. ميرسي حضرتك. تمام. any questions؟ أشكركم شكرا جزيلا، وإن شاء الله احنا مع بعض على جروب التليجرام، وشكرا جزيلا على المتابعة. جزاك الله كل خير. وجزاكم.